عندنا النهاردة زميل عزيز، صديق عزيز، أستاذ مسعد. فأنا مش عارف بقى أعرفه إزاي، بس هو مسعد، هو يا جماعة هو ديفلوبر ماشي، شغال هنا في أحد أكبر البنوك في ماليزيا، على التيم ليد. ماشي. فهو طبعا عشان ديفلوبر ومهووس بالموضوع الاي اي، فانا من كتر ما بقعد معاه نقعد نتكلم عن الاي اي وايه اللي بيحصل وايه اللي بتاع، فقلنا طب ما نعمل بقى نشرة اسبوعية. بس فهو طبعا ايه، بيكسل إيه يعمل الحاجات دي، فقلنا بقى ايه نجبره ونجيبه ايه مع بعض هنا كده، نستفاد على الاقل مع بعض. فالنقاش مفتوح. إيه، عايزين بس نفهم هو ايه اللي بيحصل حوالينا، والتولز اللي بتنزل دي بتعمل ايه، وده هيأثر على الشركات بتاعة الاي تي ازاي، والبورصة ازاي، والحاجات دي. فأي حد ايه يرفع ايده عادي ويسأل. فمسعد كده ادينا، يعني شوف انت عايز تبدأ منين، يعني عايز تعرف نفسك، اوكي، عايز تخش بآخر حاجة انت كنت بتقولها لي، انت مش عارف كنت بتقرا في ايه ولقيت الموضوع كبير واتصدمت، فيعني عيش بقى واحنا مع بعض. طيب تمام. إيه، أول حاجة السلام عليكم. أنا مسعد، أنا شغال تكنيكال ليد بقالي تقريبا 16 سنة. الفترة الأخيرة لما نزل ال AI وخصوصا مع أول إصدار لشات جي بي تي، طبعا بحكم إن أنا بكتب كود، فطبعا أدركت الفيرجن الأولاني كان عامل إزاي. طبعا ما كانش قوي جدا، بس طبعا مفهوم إن ده سوفت وير في فيرجن 1 فيرجن 2 فيرجن 3، فأدركت إن الطريق او المستقبل مختلف كتير عن الوضع اللي احنا كنا شغالين بيه زمان. في خلال اخر سنتين او 3 سنين انا كنت متابع عن قرب لاي اخبار بتطلع، اي سوفت وير او ابديتس بشكل تقريبا على مدار اليوم. فالموضوع بقى فيه اوبسيشن شويه ان انا مهتم بيه كساينس، في نفس الوقت كتاثيره على مجال البرمجه او بشكل عام حتى اي مجال موجود في الديجيتال لايف بشكل عام. ف رغم ان انا بستخدمه تقريبا، انا حاليا بقالي تقريبا ممكن تقريبا سنه وشهرين او سنه ونص ما كتبتش اي سطر كود بدايه خالص. 100% من الكود اللي انا طلعته على برودكشن هو 100% بالاي اي. وفي دي البدايه علامة طبعا دي في الاول علامة دي علامة كبيرة دي. يعني تكنيكال ليد في بنك كبير، فانت مش ما بتكتبش سطر كود، ده معناه ان انت بتعتمد على الاي اي بنسبة 100%. تمام هنا بالظبط بقى كده. اسألك سؤال بقى. ماشي. انت بتعرف ازاي ان الكود بتاعك ده مظبوط؟ لان انت طبعا كود لبنك، يعني سكيورتي، يعني لازم تكون حاجة مظبوطة. فانت دلوقتي هل بتقرا كل الكود اللي الاي اي عمله، ولا عندك طريقة تانية عشان تتأكد بان اللي عمله ده هو اللي انت عايزه قبل ما تسبميت؟ سؤال كويس. في البدايه انا كنت شغال بالكوبايلوت. عملت فيه سبسكريبشن في فبراير 2023. الوقت حلو. ده كان الاي اي لسه الموديل صغير، عدد البارامترز فيه صغيره، ما كانش فيه لسه الار ال اللي هو في حاجه بيسموها reinforcement learning، ان هو بيبدا يعمل ستيب باي ستيب بلاننج قبل ما ينفذ. الوقت ده انا كنت دايما براجع وراه، وبخلي دايما السؤال صغير او السكوب صغير بحيث اقدر اراجع بشكل كويس. في نفس الوقت في حاجه في الاي اي اسمها كونتكست ويندو. ممكن نسميها، او لو حابين نوصفها بشكل اسهل شويه، هي حجم الكونتكست او الميموري اللي يقدر الاي اي يفهمها وما يوصلش لمرحله ان هو يبقى عنده حاجه اسمها هلوسينيشن، ان هو يهلوس معاك في الكلام. بص بقى، معلش انا زي ما هوقفك هنا يا كده. مسعد. انت كده محتاج تبسط الموضوع شويه، يعني انزل على مستوى علمنا. ماشي، احنا قاعدين تمام دلوقتي على باب المصطبه، على باب العماره، بندردش. اما تيجي تقول لي كونتكست، فانت يعني بسطها لي كده. يعني هل انت بتديله شويه قواعد وبتديله شويه معلومات بناء عليها يمشي؟ بمعنى صح، يعني بتقول له ايه، تعليمات مثلا يعني؟ تعالى نفهم الاول الاي اي بيشتغل ازاي، وايه المواصفات اللي هو موجوده فيه، امكانياته ايه، وليه بيفرق واحد عن التاني. طيب الاي اي انت لما بتساله سؤال هو بياخد الكلام ده، هو ما بيفهمش انجليزي وعربي،
وايل لونج. هو بيحول الكلام ده، يقسم السؤال البرومبت لكلمات، وكل كلمه داتابيز مربوطه برقم بيعبر عن الكلمه دي برقم. احنا عارفين ان الزيرو وال1 في النهايه هو البايت اللي بايه الكمبيوتر بيفهم البايت ده ارقام. مثلا هل محمد يلعب الكره، كلمه هل دي كلمه بنسميها توكن، يلعب توكن، الكره توكن. داتابيز او في عقل الموديل او في الميموري بيسموها ويت، دي بتترجم كانها رقم مثلا 0.5.6 بلا بلا بلا، وارقام كبيره كده بيسموها فلوتنج بوينت، ارقام اللي هي ارقام الايه، مش متذكر قوي في العربي معناها ايه، بس رقم عشري اللي هو الصفر بوينت في ارقام كبيره بعده كده. ده اللي متخزن في داتابيز او في عقل الموديل لو حبينا نبسطها شويه. لما بيحول الكلام بتاعك العربي او الانجليزي للارقام دي، بيبدا بعد كده يقارنها، يروح يبحث في لسته كبيره من الارقام عنده، ويبدا عن طريقها يبريدكت او يتوقع الكلمه اللي بعد كده ايه الرد. تمام. فما بنقول كونتكست ويندو، كونتكست بمعنى سياق. فلو حبينا نقول تخيل انت عندك كتاب في 1000 صفحه، لو انت جيت تقرا 1000 صفحه ديت في الغالب عقلك مش هيقدر يستوعبها كلها. عمرك ما تحفظ الصفحات كلها بشكل دائم، انت مخك بس بيبقى فاكر بعض الكلمات او التعبيرات او الصفحات من 1000 صفحه. فتخيل الموديل كل ما تديله كلمات كتير، كل ما بيبدا يحصل عنده حاجه اسمها هالوسينيشن، يعني ما بيقدرش يفتكر كل الكلمات اللي انت كتبتها. فدي حاجه بنسميها كونتكست ويندو. يعني انت وانت اول لما طلع شات جي بي تي 3.5 ده كان الكونتكست ويندو على ما اتذكر 4000 كلمه توكن. فانت في المحادثه بتاعه لما تكتب له ويرد عليك وتكتب له ويرد عليك، المجموع كله لو فيه اكتر من 4000 كلمه يقول لك ايه افتح محادثه جديده لو حد فاكر الكلام ده. بعد كده اتطور حاليا بقى شات جي بي تي تقريبا 256,000 او 250,000 توكن. المحادثه بقت كبيره. اللي بيحصل بالظبط ان انت لما بتسال سؤال برومبت هو بياخده ويروح يبحث عنده في الداتا اللي عنده بيجيب لك اجابه. الاثنين على بعضهم بيبدا يحسب كم كلمه في الاجابه والسؤال والاجابه، ويقول مثلا في 1000 كلمه في السؤال وفي 1000 في الاجابه يبقى 2000. لما بتسال سؤال تاني بياخد السؤال الجديد مع السؤال القديم مع الاجابه القديمه يحطهم على بعض عشان يبقى فاهم السياق، ويروح يبعتهم كلهم كانهم سؤال ويبدا يجمع اجابه كمان. فبقى عندك اول سؤال واجابته، ثاني سؤال واجابته. طب كل ده على بعضه هنا بقى هسألك سؤال، عشان ساعات بنيجي نستخدم الاي اي ويطلع غبي في الحته دي. هل كل الاي اي مودلز اللي موجوده دلوقتي عندها القدره ان هي تبقى عندها ميموري لكل الكونفرزيشن وتقدر تجمع اللي انا قلته له قبل كده وهكذا، او ايه اللي عمله؟ يعني يجمع سؤالي على السؤال اللي قبليه على السؤال اللي قبليه وهكذا الكونفرزيشن كلها. انا لاحظت مؤخرا ان كلود بعد شويه يقول لك استنى اما اعمل سمري كده ايه للكونفرزيشن هيستوري واضغطها وعشان ابقى معاك على الخط. شات جي بي تي ما بشوفوش بيعمل كده. حلو جدا. اي اي بيستخدموا موديل سواء كلود سواء جيميناي سواء شات جي بي تي او حتى الديب سيك، هو بيعتمد على فكره البريدكشن، النكست توكن بريدكشن. بمعنى انه لازم يجيب المحادثه اللي قبل كده ويبدا يضيف عليها السؤال الجديد والاجابه الجديده ويدمجهم كلهم مع بعض. المحادثه اللي قبل كده دي يعني المحادثه اللي قبل كده دي يعني شات تاني ولا نفس الكونفرزيشن؟ نفس الشكل، بنسميه سيجن. تمام. جلسه بالعربي بنسميه سيجن. فدي كلها على بعضها بنسميها سياق. ويندو لو انت فاتح مثلا ويندو واحده تمام بنفس التابه او الويندو مركز في المحادثه دي بنسميها ويندو. فلما نقول كونتكست ويندو يقصد بيها المحادثه كلها على بعضها محادثه واحده. طيب اغلب المودلز اللي في السوق كلها بتبدا من 250,000 توكن المحادثه، بس مجموعه السؤال والاجابات كلها على بعضها لما تعدي من فوق 250 يبدا يقول لك افتح محادثه جديده. او في فيتشر في كلود ان هو بيعمل كومباكت ان هو بيبدا يراجع المحادثه كلها ويبدا يحذف الكلمات اللي مش مهمه ويجمع سامري ليها، بس بيحطه في ميموري عنده داخلي انت مش بتشوفه، انت شايف المحادثه كامله
وبيعتمد على الميموري دي ان هو يفهم السياق العام. اللي هو بيلخص مثلا كتاب 1000 صفحه يلخصه مثلا 10 صفحات. اشطر حاجه في كده بقى كلود ولا مثلا جيميناي ولا شات جي بي تي ولا ايه بقى؟ قبل ما هي اشطر حاجه نفهم ليه بيعملوا كده. كل ما المحادثه تكبر كل ما تركيز الموديل انه يفهم السياق العام قوي بيقل، كل ما يبدا يهل. زي الشخص اللي بيقرا كتاب 100 صفحه يبدا يفتكره بشكل كويس جدا، والشخص اللي بيذاكر كتاب 1000 صفحه مش هيفهمه كله على بعض. طيب بتدور على ابره في 50 في 100 صفحه غير لما بتدور على الابره او كلمه في 1000 صفحه. هنا بتاخد وقت اكتر كتير. حتى من ضمن البنش مارك او المقاييس اللي بيقيسوا عليها الموديل، هو لو انت اديت له نص مثلا PDF فيه 1000 صفحه وقلت له انا عايز حاسس تقول لي الكلمه دي موجوده في ال 1000 صفحه ولا لا؟ غالبا المودلز بتفشل لما كونتكست او عدد صفحات او عدد كلمات بتكبر. عشان كده هتلاقي شات جي بي تي مركز قوي ان هو يفضل 250,000 كلمه. مثلا كلود عنده اكتر من فيرجن، عنده سونيت اللي هو 250,000 وعنده سونيت ال 1 مليون بارامترز او 1 مليون توكن. هنا بيسمح له ان هو ممكن يقرا الكود كله مره واحده، وفي واحد تاني لا ما يقدرش. عشان كده لما بيعمل كومبات او سامري انه ما يقدرش يتخطى ال 1 مليون توكن او 250,000 توكن حسب نوع الموديل ايه. طيب في السوق عندك هتلاقي مثلا في اوبيوس اللي هو الموديل بتاع كلود، عندك هايكو، عندك سونيت، كلهم على بعضهم من 250 ل 300,000 توكن. شات جي بي تي نفس النظام مش بيعدي 300,000. جيميناي في الاثنين في 250,000، وفي على فكره ال 1 مليون توكن من زمان، وفي سونيت 1 مليون توكن بس نسخ تجريبيه، لانه بيبقى نسبه نجاحه او نسبه قوه الموديل او ذكائه مثلا بتنزل مثلا من 90 ل 70%. يعني كل ما عدد التوكنز اللي بيخزنها وبيسمح فيها في السيشن بتكتر، كل ما تركيزه يقل، كل ما درجة دقة إجاباته ما تكونش كويسة قوي. بالظبط كده. ولذلك هتلاقي أغلب الناس بتقول لك إنه ما بيقدرش يركز قوي في المشاريع الكبيرة، بيفشل أو بيبدأ يعمل أخطاء في الكود. هل ده معناه إن لما ينزل فيرجن جديد من أي حاجة سواء أبديت أو AI تول جديدة ونلاقي إن عندها ليميت والناس بتشتكي من الليميت، ده معناه برضو إن ده علشان دقة المحادثة تبقى قوية فينتشروا أكتر والناس تكتب عنهم فيدباك حلو يعني؟ كل ما يكون التوكن قليل كل ما تركيز الموديل يكون أكبر، كل ما ذكائه يكون أعلى. السلام. ودي سببها حاجتين. رقم واحد الميموري أو الرام. أنت دلوقتي لو عندك رامة مثلا 1 جيجا، تمام؟ أنت بتخزن فيها الأرقام. إحنا زي ما قلنا التوكن دي عبارة عن رقم 0.11 بلس رقم كبير كده، كل كلمه بيمثلها برقم كده اللي هو الفلوت نمبر. انت لما تيجي تخزن في ميموري كل بايت مثلا، وليكن لو قلنا بشكل غير علمي البايت ده مثلا ايه هو، لو انت خزنت رقم 0.5 بياخد مثلا 1 بايت. لو انت خزنت كميه كبيره وليكن 100,000 كلمه مثلا بتاخد 1 جيجا بايت ميموري، تمام، رام، تمام. فانت لو انت جبت مليون كلمه ممكن تاخد مليون جيجا بايت رام. ده حاجه يعني هي مش دقيقه علميا ولكن هي بنفس الفكره يعني. أيوة. هي حسابيه مثلا تحسب، تمام. فهو عنده ليميت في كام جيجا بايت رام عنده، فده الليميتيشن بتاعه. ما يقدرش يسمح لك تستخدم مثلا مليون كلمه ويخزنها في الميموري عشان لما يرجع يقرا منها الكاش ما يقدرش. فعندك ليميتيشن في الميموري، تمام. الحاجه الثانيه وهو بيدرب الموديل. يعني ايه تدريب الموديل؟ يعني بيجيب شويه كود، الكود ده بيقرا محادثه سؤال وجواب. لو انا قلت لك هل شفت قبل كده محادثه هي عباره عن مليون سؤال وجواب مع بعض؟ غالبا لا. هتلاقي مثلا على ويكيبيديا صفحه مثلا فيها ماكسيموم 1000 سطر، 2000 سطر، 10,000 سطر، لكن مش هتلاقي صفحه فيها مليون سطر. تو ماتش. فالموديل وهو بيقرا بيتعلم على الصفحات دي هو مش متعود يلاقي سؤال وجواب في مليون سؤال ومليون جواب. هو متعود ان 1000 2000 50 100,000 كلمه، فهو مش متعود على كده. دماغه او عقله لسه ما استوعبش كده، فبيضطروا عشان يدعموا ده في المودلز الجديده يعمل ايه؟ محتاج حاجتين: يعمل ابجريد للرام
لذلك هتلاقي السوق دلوقتي العالمي فيه نقص في الرامات، وفي شركات بتبني رامات بشكل مختلف. بمناسبة الرامات كمان شوية هسألك عن موضوع هواوي ده واللي حصل وعلاقة ده تمام. بانتل. ماشي. والحاجه الثانيه بداوا ان هم يجيبوا ناس يكتبوا اسئله واجابات طويله جدا عشان الموديل يتعود لما يشوف كميه ضخمه من البيانات يبدا ان هو عقله يستوعب او عقله يتمدد ويبدا يأكسبت ان في مليون توكن او 2 مليون توكن. تمام. ده مش هنشوفه، هو بدا ينزل تجريبي بس مش هنشوف دقته بشكل عالي غير 6 شهور سنه حاجه زي كده. يعني تمام؟ باختصار دلوقتي يا مسعد ان الشركات دلوقتي بتاعت الاي اي بتقلل عشان تقلل التكاليف على نفسها، فبتقلل الرامات فتقلل عدد التوكنز فتطلع دقة كويسة، وفي نفس الوقت بالظبط. بيبقى سعرهم غالي شوية. فمثلا كمان سنة كمان سنتين هنلاقي ان بقى في رامات اكتر، الاسعار ممكن تقل شوية مقارنة بالنتيجة. الدقة يسمح لي بعدد توكنز اكبر ويديني برضو دقة اعلى، صح؟ تقصد مثلا بالظبط كده؟ بالظبط كده. طيب حلو. بالظبط. شركات الاي تي بقى فين من إيه، الموضوع ده بقى؟ انا برضو عايز الاي تي اخلي يعني بما ان احنا كلنا هنا ديزاينرز، فيعني وانا عارف انت مجرد ما حد بيجيب لك سيره الاي اي عينيك بتنور وايه والكلام التكنيكال بياخدك، فاحنا عايزين ايه يعني نخلي طيب. برضو الناس تحس بتستمتع بالكونفرزيشن الجميله دي. مؤخرا كلود نزلت ابديت ماشي من اسبوع، والبورصه وقعت، سواء الكريبتو او سواء شركات الاي تي. ايه بقى القصه باختصار كده اللي حصلت، وايه التحديث اللي كلود عملته خلى يبقى فيه كارثه في شركات الاي تي، وحصل بعدها لي اوف جامد وشركات كتير قالت هتمشي موظفين بالالافات من عندها، ومستقبلنا في الموضوع ده رايح فين؟ طيب. قبل ما اجاوب على السؤال ده هعمل بس سمري صغير بحيث نقفل ان اللي انا شرحته ده كونتكستوال. فكل ما تخلي الاي اي يدرس ملف واحد هيكون تركيزه اعلى فاجابته تكون ادق معاك. دي حاجه اساسيه. حلو. تمام. دي انت بتستخدم في شكل يومي يعني. طيب لو عملنا موف للبلجن. طيب كلود هو شركه مؤسسها كان شغال في شات جي بي تي، وبعدين سابهم وراح عمل شركه اسمها انتروبيك هو وبخته، وبعدين عملوا موديلز مختلفه. في عندك كوبيوس موديل ده الموديل القوي بتاعهم، ثاني موديل بعده سونيد اخف شويه وده قوي جدا برضه، ثالث هو هيكو ده الموديل السريع اللايت الشخص اللي هو الرشيق. انت بتستخدم انهي واحد فيهم؟ بالتاكيد انا بقول دايما باوبيوس دايما لانه عشان كده انا بطلع كود من غير ما اراجع وراه، لان خلاص بدات اثق ان درجه ذكائه عاليه جدا، انا بقدر اكستمايز بشكل كويس بحيث ابقى ضامن هو بيعمل ايه. وطبعا في بلاننج قبل ما انا بيعمل الكود بلاننج. البلاننج بالنسبه لي يكفي ان انا افهم الاجابه او الكود هيبقى صح ولا غلط. تمام. طب طيب. ودوت مساعد يعني بتحل مشكلة الناس كتير بتشتكي ان فجأة بيقفل ويقول له ايه شكرا خلصت الحاجات المتاحة ليك النهارده تعالى بكرة الساعة مش عارف كام. بتحل المشكلة دي ازاي؟ هل بقى انت واخد الباقة اللي هي بتاعت مثلا $20 ولا الباقة بقى بتاعت $200 بقى، ولا ايه اللي بيحصل يعني عشان ما تعطلش؟ انا كنت شغال بالباقه $20 وفي الاول بعد كام سؤال الباقه خلصت. هو بيديك مثلا لسه سي 100,000 توكن مثلا تمام في الاسبوع كلمه، انا استخدمتهم فقال لي لا خلاص الباقه هتضطر تستنى 24 ساعه عشان يعمل ريسيت او اسبوع عشان يعمل ريسيت، فطبعا الشغل ما بيستناش. فرفعت الباقه اللي هي الماكس اللي هي الماكس 5 وديت تقريبا $100. انا كنت مش هقدر اتكلم قوي لان حسب كل انسان حسب يقدر يعني كاستمايزها ازاي، ولكن انا هشرح الحاجه اللي موجوده قدامي بشكل رياليستي. ده $100 كان استخدمته كان كويس جدا معايا، ولكن جيت في وقت من الاوقات اتزنقت تاسكايه مهمه وكان الكوتا خلصت، فطبعا تاني حطيت فكره ان ما ينفعش ان انا كنت شغال وبعمل شغل وكنت تحت رحمه اضطريت اقطع الباقه ماكس 20. وانا حاليا استخدامي ده شهريا حوالي 30-40% وبقيه الكتب بتبقى لسه فري موجوده يعني تخلص. وديت انا بالنسبه لي مريحه جدا
لاني بقدر اعمل حاجات كتيره. يعني انا بستخدمه بشكل يومي في الكود، في توثيق الجهاز. يعني ممكن اقول له اعمل لي نسق الفولدرات بتاع الداونلود، نسق الديسكتوب، مثلا رجال السكيورتي بتاع السيستم، مثلا افتح لي الكروم واعمل لي بوست على الفيسبوك او لينكد ان، بيعمل اوتوماتيك من غير ما المس. ايوه انا شفته المس اي حاجه خالص. عمال بيشوف الناس اللي عامله لك كومنتس ويرد عليه. بالظبط. في واحد دخل كتب آه، لك قال له ابعت لنا صور مسعد. هو كلود كموديل لما عملوه الكود ولما عملوا الكلود كود، هو يا جماعه جنرال موديل، مش متخصص في الكود بس. هو ايوه اسمه كلود كود، ولكن الاسم ظلم الموديل، ولكن هو بيعمل كل حاجه. يعني انا افتكر من 6 شهور اول لما عملت سبسكرايب، اول حاجه عملتها ان انا عملت داونلود لكل الباكج، مثلا البايثون او الان بي ام او رياكت او غيره، او الفيديو اديتنج على الجهاز، وقلت له دي عندك لسته بالتولز الموجوده، انت عندك فول بيرميشن تستخدمها. فلما اجي اساله انا عايز اعمل ملف اكسل، اوتوماتيك بيروح جاي منادي على الباكج بتاع الاكسل، بيعمل لي ملف اكسل. باوربوينت نفس النظام. لو انا مثلا عندي فيديو عاوز اعمل له كات اقطعه، هو عنده الاف ام بي لايبراري انزلها له وهو عارف بيستخدمها، لان هو عارف بيستخدمها ازاي. تمام. لحد ما بعد كده جينا في ديسمبر اللي فات، دراسه السنه تقريبا، ما اعرفش ايه اللي حصل، الاجازه تقريبا، فالناس بقى عندها وقت فاضي، فلقيت فجاه التويتر بقى مليان ناس بتتكلم عن كلود. تمام. جربوا بقى، كله جرب بقى. في الاجازه، فبقى طبعا الريت عالي جدا، او طلع ترند. طبعا الانكم بتاع الشركه عالي جدا، عملوا تقريبا 4 مليار في اقل من شهر. وفي حاجه اللي هي البلجن اللي نزلت من اسبوعين، ودي كانت حاجه غريبه بالنسبه لي شويه. هم نزلوا بلجن. البلجن دي هي عباره عن مجموعه من بلجن خاصه بالماركتنج، خاصه بالبرودكت مانجمنت، والمهم قوي اللي هي حاجه اسمها ليجل، خاصه بالمحاميين او الشركات اللي عايزه تطرح نفسها في البورصه، فبتروح لشركه كبيره زي مثلا اس ان بي او موديز، او اللي هي الشركات التصنيف الائتماني اللي احنا نسمع عنها. استشارات قانونيه وحكوميه ومحاميه والحاجات دي يعني تقصد؟ بالظبط. انت لما يبقى عندك شركه، بتروح مثلا لبنك او بتروح لشركه زي اسمها مؤسسه، شغلتها ان هي تراجع حساباتك، تراجع الاوراق الماليه والقانونيه بتاع الشركه، وتروح تقدمها في البورصه عشان يبقى انت ليك طرح في البورصه. طبعا الحاجات دي غاليه. كل اللي عملوه غاليه جدا. انت ممكن شركه تدفع مثلا 100 مليون دولار عشان تعمل حاجه زي كده. يا لهوي. والشركات دي البيزنس بتاعها قايم على كده. يعني شركه موديز انت بتدفع في البورصه، يقول لك اس ان بي اللي هو ستاندرد اند بورز، مثلا يقول لك مثلا شركه موديز عامل التصنيف الائتماني مثلا لبنان او مصر او مثلا السعوديه. الشركات دي هي موجوده مثلا من 100 سنه، وهي البنش مارك بتاع اي شركه عايزه تستلف، عايزه تعمل طرح في البورصه، عايزه تعمل حاجات كده جدا. فجاه لما البلوك نزل قال لك حاجتين. الحاجه الاولى ان الشركات دي في البورصه اسهمها انهارت جدا. الحاجه الثانيه ان قال لك شركات الساس اللي هي سوفت وير سيرفيس، اللي هي اي شركه انت بتعمل سبسكريبشن عندهم شهري، وشركات ضخمه زي مثلا سيلز فورس او سي ار ام او اي ار بي، الشركات دي في البورصه اسهمها انهارت جدا. ده علشان تحديث كلود الخاص بالبلجنز اللي بتقوم بعمل الشركات دي بتكلفه بسيطه جدا وبدقه وفي وقت سريع. انت اتحت بلجن لاي حد مش متخصص انه يكتب برومبت، انا عايز اطرح شركتي في البورصه ودي اوراقي الماليه، او كان عايز حاجه خاصه بالمحاميين خاصه بالشركه، دي الاوراق بتاع الشركه، هو اوتوماتيك بيبدا يراجعها ويقول لك اعمل 1 2 3 حتى لو انت مش متخصص. حلو. طبعا انت بالمنظر ده البورصه وقعت بقى، البورصه متوقعه بقى. الشركات دي مش هتلاقي ناس تستخدمها، او السبسكريبشن يبقى كانسل. طبعا اسهمها في البورصه وقعت جدا. وطبعا وول ستريت جورنال نشرت ان الساس از ديد، حاجات كده. طبعا هو اللي فاجئني في الموضوع شويه حاجتين، ان انا شايف ان الساس از ديد مثلا من شهرين 3 حكم ان انا بستخدمه. الحاجه الثانيه، انا استغربت اكتر ان الناس اتجهت بالبلجن، لان البلجن موجود في كود مثلا من 6 شهور. معلش بقى، هنا بقى انا عايز اسالك على حاجه مهمه بقى. يعني دلوقتي احنا فجاه
اكتشفنا ان الدنيا مقلوبه والبورصه واقعه، وشركات الاي تي بتقول لك هنعمل لي اوف، وشركات الساس بتقول لك احنا في مشكله كبيره عشان التحديث بتاع كلود بتاع البلجنز، في حين ان الموضوع ده موجود من زمان. هنا بقى السؤال، هل الناس مش عارفه ان هو موجود من زمان عشان خاطر مش متابعه اللي بيحصل، ولا إيه يعني ايه السبب اللي خلانا نتفاجئ في حين ان في ناس بتقول يا جماعه انتوا متفاجئين ما الموضوع ده قديم، يعني ما هم نازلين فيتشرز دي من زمان، فاهمني؟ السبب الاولاني او الاساسي ان هم البلجن نزلت في مجال معين، واللي منزل البلجن دي الشركه انتروبيك نفسها اللي عامله الموديل اللي عامله كلود. فقال لك عملت اوبن سورس البلجن دي اللي انا بستخدمها داخليا، انا عملتها اوبن سورس اوتوماتيك. الناس النهارده تلاقي ان من اكتر من كام شهر كانت شات جي بي تي وكان اوبن اي اي وكان كلود اعلنوا ان هم عملوا هايرنج الناس شغالين في البنوك العالميه جي بي مورجان وغيره عشان يبداوا يدربوا الموديل او يديله المعرفه في المجال ده. يعني كانك جبت شخص متخصص في مجال معين فقعد يكتب كل اللي عارفه عن المجال وخدوا الكلمات دي يدوها للموديل، فالموديل فهمها فبدا يعمل تسقيط بتاع الناس كلها. الله، تمام؟ يعني انا ابدا لما الاقي شركات بتهاير ديزاينرز علشان يدربوا الاي اي كده ابدا اخاف، لان زي ما انت بتقول كده جابوا ناس موظفين من البنوك وفي شركات عالميه بنكيه وما اعرفش ايه علشان خاطر يدربوا الاي اي، فطلعوا فيتشر ضربت الساس موديل او ضربت الشركات القانونيه والحسابيه والحاجات دي. فلما الاقي بقى في شركات دلوقتي بتهاير ديزاينرز علشان يجيبوا يدربوا اي اي، فده معناه ان حاجه كده هتطلع مستقبلا قريب تريبليس سم ديزاينرز او تقفل نوع معين من الشركات، او يعني تقفل عليهم. يعني الكلام ده منطقي؟ هو الديزاين اصعب شويه من البرمجه او الكود او حتى اي تكست. ليه؟ لان هو فيجواليزد شويه. فايه انا بالنسبه لي خلاص انا شايف ان مجال الكود هو اتس اولموست تمام، او هيبقى فيه حاجه جديده بس ما نعرفش هي ايه. لكن الديزاين لسه قدامه شويه. ليه؟ لان اللي هيجي ده عشان يعمل مش هيكتب مقالات، هو محتاج يشوف صور كتيره للديزاينز، يفهم العقليه بتاع الديزاين، الاركتكت، الكونتنت بتاع الديزاين، الحاجات دي كلها محتاج يفهمها. وعشان يفهمها في حاجه اسمها او سي ار اللي هو اوبتيكال، مش متذكر بقيه الكلمه بس اللي هو بيحاول يقرا الديزاين كشكل ويفهمه كانه بني ادم شايفه بعينيه. تمام؟ هو انا ملاحظ دلوقتي ان كلود كوبورك لما بدا يتحكم في الجهاز ويفتح البراوزر الناس بدات تستخدمه وتقول له افتح فيجما واعمل فريم واعمل لي كومبوننت واعمل لي زرار والكلام ده. بس هو هنا تكنيكالي اللي انا فاهمه بقى، وانت صحح لي بقى، انت الخبير الاستراتيجي بتاعنا، ان هو استنى قبل ما يكملوا بس عندي حاجة. انت كنت من شوية بتقول على ان لو لقيت الشركات بتهاير ديزاينرز ان هم يعملوا تريننج للمودلز. ايوه صح؟ ايوه ما انا شفت ده اوريدي على لينكد ان، انا كنت قايله لك النهارده هو ده اوريدي موجود. انا شفت ممكن يكون 2 or 3 positions اوريدي موجودين ان هم عايزين ديزاينرز بس تريننج فور اي اي موديل. ابعت لنا ونبقى عشان نعمل لهم ريبورت. وان انت هت يعني هتست الريزلت بتاعتك وبعدين تحاول ان انت تعدل على البرومبت اللي انت عملته علشان تاخد ريزلت احسن. فهو الموضوع كله رايح في الحته دي كده كده. يعني الشركه اللي كنت قلت لكم عليها شركه الاي اي مش فاكره كان اسمها ايه، ده شفت بوزيشن هناك. شفت بوزيشن تاني كان في سويسرلاند، كان حد عايز ده شركه كلينيكال، يعني بيعملوا حاجه في الكلينيكال فيلدز او كانوا يو اكس استراتيجيست، بس عايزينه في الاول قبل ما يبيلد اي حاجه هو عايزه اصلا تريننج بالاي اي موديل. فهو في مش حاجه مش موجوده يعني. هو طبيعي انه موجود في ربنا يطمنك. بس نخاف قوي لما الشركات الكبيره زي مايكروسوفت، لا بلاش مايكروسوفت اصلا الشركه بتاعتها، جيميناي، جوجل، اوبن اي اي وكلود. ليه؟ لانهم عندهم اقوى موديلز في السوق. بس هو الموضوع مختلف شويه في الديزاين عن اي حاجه فيها تكست، لان الديزاين محتاج
ان يكون الموديل بيشوف صوره بعينيه ويبدا يحللها. مين اللي ممكن يعمل ده؟ اقوى حاجه دلوقتي في السوق هو جيميناي. تمام، لانه حتى لما تيجي تقول له هات لي الفيديو بتاع يوتيوب ولخص السكريبت، هو بيشوف الفيديو حرفيا، لانه عندهم الفيجن بتاع الشركه اللي عامله اليوتيوب، هي عندها البراوزر بتاعها، عندها الموديل، فدي قوي في الناحيه دي. وده بتاع ذوق، تقدر تقيمه امتى، تعرف ان الامور بقت صعبه امتى او خلاص. واحد لما بتدي له صوره ويفهم تفاصيلها بدقه متناهيه، كل التفاصيل. هل ده موجود؟ انا واحد بلاحظ ان موجود. كوب وورك بياخد صوره، يعني هو بياخد بيقول لي انا باخد سكرين شوت من الشاشه عشان يبدا يعمل حاجه. ايوه بياخد صوره لانه ما عندوش اكسس على كل الاي بي اي بتاع البراوزر، هو بياخد صوره ويبدا يحسب. لا معلش، في هنا حته بس وقفت معايا. انت قلت الاي بي اي بتاعت البراوزر، يعني انا هنا لما اجي افتح مثلا كلود كود واقول له افتح فيجما واعمل لي زرار او اعمل لي فريم، هنا في حاجتين. هل هنا هو بيحتاج اي بي اي على البراوزر وبيحتاج يفهم الاي بي اي دوكيومنتيشن بتاعت فيجما عشان يعمل لي التاسك؟ الاثنين مختلفين كاي بي اي دوكيومنتيشن فيجما واي بي اي للبراوزر. لو انت فاتح البراوزر هو بيتعامل بطريقتين. الطريقه الاولى انه بياخد سكرين شوت عشان يعرف الاكس والواي بتاع البطن موجود فين في الشاشه، مثلا على اليمين، في اقصى اليمين او اقصى اليسار او شمال او تحت او فوق. ده بيحدده عن طريق اكس وواي في الشاشه. يعرف هيكليك فين يعني. بالظبط، دي حاجه، دي في الصوره اللي عشان كده باخد الصوره. لما بيجي يتاكد لما بيجي بقى كليك على البطن بيستخدم الاي بي اي بتاع البراوزر. تمام، ده حاجه خاصه بالبرمجه بالكود. بيبدا يقول عن طريق الاي بي اي اللي هو جيت اليمنت باي اي دي وليكن وحط الاي دي بتاع البطن، فيبدا يتارجت البطن ده. فيكليك عليه بالجافا سكريبت فيبدا يحقق ده. تمام، لانه ما عندوش فول اكسس للكود بتاع البراوزر سكيورتي ناو. لو عنده، وده اللي حاليا شغالين او لسه نازل من جوجل امبارح تقريبا، ويب ام سي بي عشان يسمح بده، لسه تجريبي. تمام، عشان يسمح انه يديله فول كنترول على البراوزر. امتى بقى بيروح يستخدم الاي بي اي بتاع فيجما بقى؟ لما يجي يرسم الزرار او يرسم الفريم بقى نفسه. لو انت فاتح فيجما البراوزر، هو مش بيستخدم الاي بي اي بتاع فيجما، هو بيستخدم البراوزر بشكل عام. البراوزر فاتح فيجما، فيجما عباره عن ديزاين واي، فهو بيستخدم الاي اي كل على الاي اي. طيب على عكس لما بيجي يكون فيجما اللي هو الابلكيشن، لو انت عامل ديسك ابلكيشن، هو هنا بيستخدم الام سي بي الاي بي اي بتاع فيجما نفسه. طيب هنا بقى عايز اسالك سؤال، يعني حاجه انا استشفتها كده وفهمتها من ضمن الكلام. يعني انا دلوقتي لما الاقي شركه اي اي عامله الديسكتوب ابلكيشن بتاعها وعامله البراوزر بتاعها، انا كده اقدر يعني اتوقع ان في نتيجه هتكون اسرع وادق. لان المفروض انت قلت من شويه، معلش، انت قلت من شويه ان جيميناي عشان هي تبع جوجل، فهم جوجل عاملين اليوتيوب فعندهم الكود بتاعت الفيديوهات، وهم اللي عاملين كروم فعندهم الكود بتاع البراوزر. فقلت ان هي افضل حاجه دلوقتي ان هي ممكن نستخدمها عشان نطلع ديزاين او نطلع شكل او نعمل حاجه او نتحكم في البراوزر، عشان في الاخر هي شركه واحده عامله 3 حاجات، عامله لي البراوزر وعامله لي الاي اي تول، صح، وعامله لي مثلا اليوتيوب، فانا اقدر اقول له شوف لي الفيديو ده يسمعه كله ويلخصه ويعمل حاجه يعني. فاهم؟ هل الكلام ده منطقي؟ يعني هل احنا كده يعني انا فاهم كويس؟ هو احنا رايحين السكه دي، ولكن في تريد اوف، في حاجات بيقبلوها وحاجات لا عشان السكيورتي. يعني انا مثلا بالنسبه لي ممكن استخدم اطلس اللي هو بتاع تقريبا اوبن اي اي، ده براوزر مبني على كروم، لكن انا نزلته 5 دقايق وشلته تاني. ليه؟ انا مش هستخدم براوزر فولي اي اي، فكل الداتا بتاعتي بتروح لهم، سواء الحسابات البنكيه وانا فاتح موقع البنك، او حتى بعمل تريد في البورصه او حتى الشات الشخصي، انا مش هقدر اسمح بده. ففي شركات عندها اوريدي براوزرز وفيها اكسس فولي اكسس للاي اي، ولكن بتاعها اكتر من الفاول، عشان كده في تاخير شويه في الموضوع ده لحد ما يشوفوا الحل هيبقى عامل ازاي. تمام، بس مش هيقدروا يدوا فول كنترول على براوزر حاليا. بعد سنه سنتين ممكن، او ممكن اصلا كمان بعد سنتين ما يكونش في براوزر خالص. يعني
حسب المستقبل في عامل ازاي، لكن حاليا لسه شويه مم. في السكيورتي لا تسمح بالفول اكسس حلو. ده. نرجع بقى للحته اللي احنا اثرنا فيها دي، مش كده؟ يعني شركات الاي تي، انت شايف بقى ان شركات الاي تي اتاثرت بشكل كبير باللي بيحصل، وكمان لسه هتتاثر، صح؟ طيب احنا بقى عشان نحافظ على مكاننا او نعرف نلاقي وظيفه، ايه اللي المفروض احنا كديزاينرز، يعني نصيحه ناخدها من الخبير الاستراتيجي، نعمل ايه؟ هو صعب ادي نصيحه كامله، ولكن انا هحاول اتكلم ايه البنفيتس، لان انا نفسي بحاول بقالي سنه او سنتين بفكر ازاي انا اقدر انجو من الموضوع، لان انا بدري شويه، انا في اول الشيفت او الناس اللي عندهم. اول حاجه خالص البلجن ده عباره عن تكست انستراكشن، مش حاجه يعني انت بتكتب ملف تكتب فيه انت بتفهم في كذا وكذا، بتخصص في كذا كذا، تقدر تعمل لما يديك سؤال جاوب بشكل معين. فالبلجن دي اصلا اللي هو اساسه هي عباره عن كلام عربي او انجليزي بحت خالص، اسهل مما تتصل. ده رقم واحد، تمام. فممكن اي انسان يبني بلجنز، ممكن انت تحط في الملف ده ازاي انت بتعمل خطوات الديزاين او خطوات اليو اي بتتعمل ازاي، تمام. وما عدتش تساله بعد كده من اول وجديد، انت مجرد تقول له انا عايز اعمل كذا، هو اوتوماتيك جاي رايح قاري الملف ده، يفهم الخطوات ونفذها بشكل دائم. ملحوظه بس هنا يا جماعه، لما مسعد يقول بلجن مش معناها فيجما بلجن، هو يقصد البلجن بتاعه الاي اي اللي بيبقى فيها نوع معين من المعلومات اللي هو بيستخدمها ان هو يطبق اي حاجه انت هتقولها، زي جايد لاينز كده او رولز يمشي عليها، صح يا مسعد؟ وناس سالت حاجه عملي، انا ممكن اعمل شير سكرين واوضح لهم يا سلام يا سلام. ثواني اعمل الاو للكروم شير. انا عايز اتكلم في السكيلز بما انك اتكلمت على البلجن، وعايز اتكلم على كلود بوت، بس انا مش عايز اخلص كل الكلام النهارده، وعايز اتكلم على هواوي والرامات واللي حصل مؤخرا. ثواني هنعمل الاو للشيرنج سكرين. انت هتوريني حاجه للبلجن صح؟ ايوه. I have to restart كروم، وانا كده مضطر ايه اعمل ماشي، restart روح وتعالى على ما ناخد نفسنا بس. ممكن اخرج من كروم واخش تاني عشان البرميشن. ماشي. اوكي. على بال ما مسعد يجي يا شباب، فاي حد عنده سؤال يكتب عادي في الشات، ماشي، او يرفع ايده عادي، يعني ده نقاش مفتوح، ما تسيبونيش انا مسعد بس نتكلم. انا شايف اهو احمد عبد العال بيقول ايه، بيقول عايزين حاجه عملي، اهو قال لك هيعمل لك شير سكرين اهو. واحمد جهيتر بيلطم في الشات. اسماء بتقول الحمد لله ما خدوش ديزاينرز من الحكومات، لا هم شكلهم كده خدوا اهو. غدا بتقول لك خدوا. غدا يا جماعه الخبير الاستراتيجي الشخصي بتاعي يعني. اول مره تنورنا في اللايف النهارده. مسعد احنا شايفين الشاشه بتاعك، ورينا بقى والنبي مثال كده جميل سهل كده لينا، البلجنز دي ممكن تعمل ايه وازاي، واختم لي الكلام بقى. يعني احنا منين نعرف البلجنز الجديده، او منين نشوف البلجنز دي، او نسيرش على ايه عشان نعرف الامكانيات بتاعت البلجنز، وايه البلجنز اللي حصلت واللي موجوده ونستخدمها ازاي يعني ادينا مثال وقول لنا بقى نروح نكمل فين يعني. اوكي جميل جدا. طيب ده كلود ديسكتوب لو الناس عارفاه، لو اول مره تستخدمه، هو في اوبشن الشات واوبشن الكود واوبشن الكود، تمام. انا بنصح الناس تعملوا داونلود تستخدمه، لان هو انفايرمنت او بيئه متكامله، سواء الشات شات عادي جدا، الكود اللي هو انت بتعمل اي اعمال مكتبيه، او لو انت بتكتب كود ممكن تستخدم ايه؟ الكود هو مجرد سؤال نفسه، مش محتاج بقى تبقى خبير في الكود والكلام ده كله، تمام. طيب البلجن، طيب الكود ده اللي عمل المشكله، ان انت عندك في الكود اللي هي خاصه باعمال مكتب، في اوبشن هنا نزل جديد اسمه بلجن، تك عليه بيجيب لي الليسته دي، تمام. لو انت شايف كده هنا مكتوب سيلز كوماندز سكيلز برودكتيفيتي ماركتنج، لما تك على الليجل دي يجيب لي جواها كوماندز كونكتور اند سكيلز.
السكيلز هي البلجن عباره عن 3 4 حاجات. كوماندز، اوامر. الاوامر عباره عن ايه؟ لما مكتوب له كلمه سلاش بريف واكتب له اي كلمه، ده بيعتبرها كوماند، عن طريقها بننفذ اوامر كتيره مع بعضها. تمام؟ حتى الليسته بتاعت كوماندز هنا. تمام؟ وليكن انت جايب عندك عقد، عايز تراجع العقد ده، عقد اقصد كونتراكت، فكلمه في كوماند اهو، في كلمه ريفيو كونتراكت، بتك عليه بيجيب لي ايه؟ شرح انجليزي خالص. انا شايف الكوماند عمل سلاش ريفيو كونتراكت، شايف اللي هو صح. فانا لو اديته ملف وكتبت الكوماند ده اللي هو سلاش ده، هيراجع، هو هيعرف عنده هو السكيلز المعينه اللي متدرب عليها، اللي يعرف ازاي يراجع هذا الملف، صح كده؟ اصلا الكوماند ده هو عباره عن ملف انجليزي زي ما انت شايف كده. ده ملف if you see unfamiliar placeholder need to blah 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 review contract. تمام؟ الورك فلو هو واصف له ازاي الستبس اللي هيمشي بيها: اكسبت الكونتراكت، جذر الداتا، جمع الداتا، يحمل البلاي بوك. تمام؟ فدي كل الاوامر، الاوامر الانجليزيه خالص. زي ايه؟ الكوماند ده بيعمل ايه؟ طيب في حاجه ثانيه اسمها سكيلز. سكيلز كل واحد فينا عنده سكيلز، بيعرف يستخدم التولز دي، بيعرف يستخدم شات جي بي تي، بيعرف يستخدم الديزاين، بيعرف في باوربوينت، دي بنسميها سكيلز. تمام؟ هو السكيلز عباره عن انت بتيجي تكتب سكيلز اسمها مثلا ايه؟ كونتراكت ريفيو، مراجعه. تمام؟ طبيعي جاي ملف اسمه ملف ام دي فايل، ملف تكست عادي خالص، وتكتب فيه النيم كونتراكت ريفيو، ديسكريبشن وصفه بالانجليزي او العربي، انت بتعمل ريفيو للكونتراكت اجينست وهكذا. تمام؟ وتبدا تشرح السكيلز ديت بتعمل ايه. تمام؟ دي الانجليزي خالص. انت بتقول الخطوات اللي هو بيقوم بيها لما تديله سؤال خاص بايه؟ مراجعه اي حاجه. مسعد، هي دي السكيلز اللي نزلتها فيرسل اللي لما حطوا ما اعرفش 10000 سكيلز ولا 100 سكيلز 100000 سكيلز؟ ايوه هي دي. تمام بالظبط. السكيلز دي مهمه جدا يا جماعه، مهمه جدا. فيرسل دي تقريبا شركه باك اند مش كده، او سيرفيس باك اند سيرفيس مش كده؟ انا اعتقد بتقدم خدمه السيرفرات او الهوستنج في نفس الوقت في الايه مواقع الانترنت، حاجه زي كده. السكيلز دي يا شباب باختصار ايه؟ قول يا عبد الله. بتربط بالجيت هاب بالمشروع بتاع الجيت هاب، بقول لك بتتربط بالجيت هاب وبترفع عليها استضافه عادي من الجروب او تاخد رابطك كفيرسل. هو السكيلز دي انت مثلا عايز تبني البروجكت ده فيه شويه مواصفات، فبتقدر تخش على السكيلز دي تقول والله انا عايز سكيلز خاصه بالداتابيز، ماشي، وعايز سكيلز خاصه مثلا بالفرونت اند زي مثلا بوت ستراب او تيلوين، عايز سكيلز خاصه بالديزاين برنسبلز. خدت بالك؟ سكيلز بقى كتير كده بتحطها، ده يعتبر جزء من يعني الحاجه اللي بتخلي الاي اي يبني لك الشغل اللي انت عايزه بيزد على السكيلز دي. فعادي ان انت يبقى عندك سكيلز وتضيف سكيلز، تقدر انت كرييت سكيلز يا مثلا، مش كده؟ بالظبط كده. انت عندك unlimited سكيلز بتقدر تكريتها بحيث ما تقعدش تعيد الاسئله من اول تاني وتشرح له انا عايز اعمل ايه. هو خلاص انت عنده النولج في التخصص ده، انت مجرد ما تعمل مثلا سلاش كونتراكت ريفيو اوتوماتيك هو هيبدا اوتوماتيك ريفيو كل حاجه بناء على السكيلز اللي انت كريتها من غير اي كلمه خالص. تمام؟ فكومنز والسكيلز والكونكتور على بعض بنسميهم بلجن. تمام؟ تمام. في عندك انا كده فهمت. تمام؟ حتى تلاقي ايه نفس الفاينانس هنا تلاقي بتك عليه سكيلز، هتلاقي موجود ايه؟ اوديت سبورت، ده اللي هو التدقيق المحاسبي. تمام؟ حلو. يعني راحوا جابوا من البنك واحد متخصص في التدقيق المحاسبي، بدأ يكتب الكلام ده وبدأ يتست، يدي برومبت ويتست ويشوف النتيجة عاملة ازاي وهكذا. خدت بالك؟ وفي النهاية طلع جزء من البلجنز. فالبلجنز دي يعني انا افهم كده البلجنز دي حاجة قوية جدا، يعني ممكن توفر عليك وقت جبار وتديك نتيجة قوية جدا، صح؟ شوف انا بنصح اي حد يستخدم الاي اي يستخدم سكيلز، دي اقوى فيتشر نزلت في السكيلز اخر سنتين. هي طيارة بروجكتس، يعني هي لو فاكر البروجكت اللي انا كنت شغاله عليه اللي هو الاي اي بتاع احكي لنا يا غدا عن الكيس دي، لان دي كيس حقيقيه، وقولنا ماركو ده كان بيصرف كام وايه اللي حصل يعني بمناسبه السكيلز دي. هو بروجكت كان فور لو فيرم
كنا شغالين في التعويضات بتاعه الناس المتضررين لو حصل دامج في العمارات والحاجات دي، فهي لو فيرم بس عشان الجزئيه دي. فكنت شغاله على البروجكت، كنا بيلد بروجكت قوي يعني بالنسبه له، هو كان قوي في الوقت ده، وده مش من بعيد خالص يعني، تقريبا من شهر 12 يا اسامه. كان فين امتى؟ بالتالي كان يعني من 6 شهور تقريبا، 5 شهور او حاجه. فالبروجكت احنا بدأنا فيه وقطعنا فيه شوط كامل، وكان في حاجات كتير بتقابلنا كانت كلها بتحصل complications من الديفلوبرز كالعادة يعني. البروجكت كان عبارة عن ان انتوا بتدربوا الاي اي او عايزين تطلعوا برودكت اي اي، الشخص بيرفع القضية حاجة زي كده. هو بالظبط نفس اللي اتعمل ده، بالظبط نفس اللي اتعمل هنا يعني. الجزء اللي هو ليجل ده يا مساعد، اللي هو حته الليجل والحاجات كمان اللي محطوطه تحتها، هو ده اللي احنا كنا بنعمله بالظبط. احنا كنا بندرب الاي اي على 3 فيتشرز كان هم المين فيتشرز في البروجكت ده. كانت حاجه اسمها ديسكفري برو، كان حاجه اسمها بوليسي برو، في كان جزء اسمه برومبت. بس برومبت ده مش البرومبت اللي احنا المتعارف عليه اللي احنا بنستخدمه عشان نكتب للاي اي. برومبت دي حاجه تانية خالص. كل ده كان بيجنريت دوكيومنتس لللو فيرمز علشان تسهل الشغل عليهم، بدل ما كلها بتبقى اعمال مكتبيه والكلام ده كله. فمثلا انت كنت بتديله حاجه زي دوكيمنت، مثلا بنديله دوكيمنت اللي هو العقد اللي ما بين الطرفين، اللي هو المستاجر والمالك بتاع، او الاونر والمستاجر مثلا. فكنت بديله العقد ده وبخليه يعمل حاجه اسمها دوكيمنت بروسيسنج. الدوكيمنت بروسيسنج دي كان بياخد الدوكيمنت وبيعمل لها اناليسيس، وبعدين يطلع لك منها كل الحاجات اللي المفروض انت بتسال عليها. وجزء من الحاجات دي كمان في كانت فيتشر معينه اسمها ديسكفري، كان بيحصل كونتاكت ما بينك وما بين يعني اللو فيرم نفسها اللي هو المكتب المحاماه، والشخص اللي هو رافع القضيه مثلا، بتبعت له وهو بيرد عليك. فاللي اتعمل هنا ده طير البروجكت، طيره حرفيا يعني. البروجكت صرف عليه $1 مليون. حلو. لحد الوقت اللي انا كنت شغاله فيه. ايه اللي حصل بقى خلى الراجل يقفل البروجكت ده ويروح لشركة تانية؟ ما راحش لشركة تانية. هو اللي حصل ان كان هو البروجكت كان في امريكا، فهم الناس هناك الماركت مفتوح، فالناس بيعرفوا بسرعة الاخبار. واللو فيرم اللي انا كنت بعمل لها ده كانت حاجة مشهورة قوي، فكان هو بيطلع دايما في مؤتمرات وبيتكلم مع الناس ويقول لهم انا بعمل تول جديدة وهتشوفوا الاي اي هيعمل ايه. حد تاني عمل اللي هو عمله، اخذ الفكرة وعملها وخلصها، في حين ان احنا كنا بنحل مشاكلنا بقى لسه جوه، بنشوف ده احنا بنتست كذا، ده احنا بنحل المشكله دي، ده الديفلوبر لا ما جاش النهارده، حاجات شبه كده يعني. الشركه الثانيه عملوا نفس البروجكت بنفس الفيتشرز اللي احنا عاملينها، سموه اسم تاني وباعوه له برقم برضه. يعني هو كان صرف على الديفلوبرز، يعني على الديفلوبرز والديزاينرز واللي هي الستارت اب اللي هي كانت احنا يعني $1 مليون، والتانيين جم طلبوا منه مبلغ وخلاص. لقى البروجكت جاهز قدام عينيه بدل ما كان بيستنى. بس اللي حصل هنا ده طياره خلاص يعني. حتى يعني حتى اللي هنا ده كمان بالظبط. فانت تقصدي اللي حصل خلاص هو مش موجود، هو ملوش وجود يعني. هو حتى في منافسين وكلام من ده، بس هنا اهو يعني انت هتدفع سبسكريبشن وان تايم وخلاص، هتعمل كل حاجه من وان بلاتفورم. هشرح مثال عملي جدا هيوضح قد ايه الموضوع بقى سهل، لدرجه ان شركات كتير جدا ممكن تكون مش موجوده. قسم الفاينانس اللي هو القسم المالي فيه سكيلز، من ضمنها حاجه اسمها فاينانشال ستيتمنت. تمام، ملف انجليزي عادي خالص اهو. تمام، ده تمبلت يمشي عليه. من ضمنها حاجه اسمها بالانس شيت. ده ستاندرد اي شركه في البورصه لازم كل 3 شهور كوارتر تطلع تقرير هي كسبت قد ايه، خسرت قد ايه، عليها ديون قد ايه. تقرير مالي بيعبر عن الشركه، بناء على التقرير ده الشركه سعرها يصعد او يهبط. هم حاطين ستاندرد فورمات. تمام، الاسيتس الكلام ده كله وهكذا. لو انت اديته بيانات الشركه كلها ملفات، هو اوتوماتيك هيقراها ويديك تقرير من ده. طيب التقرير ده موجود هنا اهو، بيقوم بيه شركات تقييم محاسبي. اكيد سمعنا عن شركات زي اي كيو، تمام، وموديز وجي بي مورجان وغيرهم. تمام، ده موجود في كل البلاد على فكره، مش بس في امريكا، في مصر، في السعوديه، في الامارات، كل الدول. طيب لو انا جيت كده، ده تقرير فاينانشال ستيتمنت سمري بتاع شركه تسلا. تمام، اللي احنا شرحناه ده هو ده اللي بنسميه التقرير بتاعهم، هو البالانس شيت. تمام، فهو بيعمل التقرير ده كله بدل ما يجيب محاسبين يعملوا الملف ده كله. تمام، وهو بس بياخد الداتا اوتوماتيك البالانس شيت. اوكي، ستمنت ريفيو، عملوا ارباح قد ايه، انكم،
هو حط الكلام ده كله هنا وبس مجرد بياخد البيانات دي يعملها، فما عادش انت محتاج شركه مدقق حسابات، والشركات دي تاخد اموال ضخمه جدا عشان تعمل شغلها. خلاص انت قفلت الشركه، ومجرد ملف في تعليمات بالانجليزي بس. عندك بلجن كده يبقى فيها مثال حلو كده يصعب على امثالنا فهمه؟ اوكي تعالى، دي كلها بلجنز جايه اوتوماتيك اوبن سورس عن طريق شركه انتروبيك. في الماركتنج مثلا ده مثال بسيط، حاجه عن سكيلز. لو انت عايز تعمل كامبين اناليسيس او كومبيتيتيف اناليسيس، تمام؟ ايوه ده ده بسيط. ده هو كاتب عمل ملف اسمه كومبيتيتيف اناليسيس سكيلز، وحط فيه خطوات الريسيرش. تمام، البريمري فوكس هيبقى كذا، والسكندري كذا، والريسيرش بروسيس هتعمل السكوب، تجمع الداتا، وهتلاقي الشركات او تعمل اورجنايزد. الله ده جزء من اليو اكس بروسيس بتاعنا على فكره. انا جزء من الحاجات دي، وعلى فكره البراندنج فويس. لا كمل لي في الكومبتيتيف اناليسيس عشان ده كلام مهم. كمان ريسيرش كادنس، اوكي، كومبتيتيف مونيتورنج، تمام. وفي النهايه هنا عمل ديب اناليسيس برضه، عمل ديب اناليسيس كده، تمام. طيب ده هيبقى طلع تحليل كامل بالشكل ده. او معلش اطلع لي كده على الجداول دي، يعني الجداول دي مهمه. لا قبل كده كمان كان في كام جدول كمان واحد. لا هو اللي كان تحت. يعني انا شايف هنا هو بيقارن ما بين يور كومباني والمنافس الاولاني والتاني والتالت، وعمال بقى يديلك الفرق ما بين التاج لاين والكور فاليو والبرايمري اودينس. فهو في الحاله دي انا بقى بروح اديله ايه عشان هو اللي انا شايفه ده الستاندرد بتاع الملف اللي هيطلعه لي، صح؟ بالظبط. اوكي، انت هتستخدم ده ازاي؟ ارجع كده للمحادثه عادي خالص، واعمل ايه؟ سلاش، اجيب لي بلجنز. اختار من مثلا انا رايح عايز ماركتنج، واجي كده عندي ايه فين الاناليسيس هنا عن السكيلز. تمام، انا ممكن اعمل حاجتين، استخدم كوماندز او استخدم السكيلز. الفرق ما بين الاثنين ايه؟ الكوماندز ممكن يطبق لي 10 سكيلز مع بعض في وقت واحد، او السكيلز واحده بس. تمام، زي دي باكج، نقول مثلا عايز اعمل كومبيتيتيف بريف، ممكن اوتوماتيك يطبق كل السكيلز ورا بعض، او ان انا اختار حاجه معينه زي مثلا كومبيتيتيف اناليسيس. تمام، هو حط لي مثال اهو، اوتوماتيك ريسيرش كمبيوتر اناليسيس. انا كاتب مثلا تاب، لو تاكدت تاب هيكتب هو كل الكلام ده، صح؟ ولا ايه؟ هو بيديك مثال بس. استنى كده بقى. هو بيقول لك ده مثال للبرومبت، يعني بيعلمك تكتب ايه. ممكن هنا بعد كده اكتب فيه مثلا ايه. لا بس ثواني، عايزين نشوف المثال ده، ثواني. ريسيرش كومبيتيتورز اند كومبيرنج بوزيشنز، messaging, content strategy, marketing presence, use when analyzing a competitor, building a battle card. ده شرح للكومبيتيتيف اناليسيس بيعمل ايوه انا بالظبط. انا هو ممكن اخد ده واعمل برومبت. انا في الحاله العاديه اقول له ايه، كرييت اناليسيس. ممكن اي ويب سايت ولكن اقول له مثلا اوبر وجراب، او اوبر وكريم. جراب وفود باندا. جراب وفود باندا دول يا جماعه دول زي طلبات كده مثلا، وحاجه تانية ماشي بالظبط. انا حتى مش شرط حتى ان انا اضغط اي حاجه، مجرد ما عملت كده اتس جو، هو هيعمل اوتوماتيك، هيفهم، هيعمل لودنج للسكيلز. لو انت بصيت كده هتلاقي عمل البروجرس ده خطوات، هو بيعمل لنفسه تاسكات. وبعدين هو قال لك هنا كونتكست، ان هو حمل كونتكست. ايوه هو الاناليسيس اللي احنا قلنا عليه دي بقى مهمه قوي. الناس كلها قاعده بتتكلم على لينكد ان على اهم حاجه انت تستخدم الاي اي، بيكون عندك كونتكست مظبوط. فالسكيلز والبلجنز بتحل المشكله دي، بتساعدك. هو عامل السكيلز كانها كونتكست، سؤال او مجموعه من الاستراكشر انت حافظها موجوده. تمام، هو عملها لودنج وعمل نفس الخطوات، وبدا يستخدم الكونكتور اللي هي ادوات مساعده البحث. انا بقى على بال ما يخلص بقى، هل انا بقدر ابني سكيل واحط فيها الداتا اللي انا عايزها والاستراكشر؟ يا سلام انا بقول له مثلا ارجع هنا اعمل هو شغال اعمل تاسك. يعني انا ابني سكيل وبلجن خاصه بالديزاين توكنز ستراكشر والاساس بتاعها والكلام ده. في ميزه
في السيتنج اسمها capability. الاكزامبل هنا دي حاجات جايه اوتوماتيك بس ان في من ضمنهم حاجه بسيطه جدا اسمها سكيلز كريت. انت مش محتاج تبقى متخصص في كريت بتعمل سكيلز ازاي والكلام ده كله. انا خلاص مش بشغل كل ده الكلام ده كله كمان انا ترن اون تمام. وارجع هنا على النيو تاسك واقول له انا عايز اعمل كرييت سكيلز تمام فور وليكن ديزاين توكنز ديزاين tokens ستريبس. انت جعان؟ with best practice using وليكن code latest updates. انا مش هكتب ده، ولكن انا بحب دايما ان هو يعمل سيرش على اي ابديت في الدوكيومنتيشن بحيث اضمن ان ايه انا عندي ابديت لاي حاجه. بس انا مش خبير واتاكد ليتس جو. هو اوتوماتيك هيفهم ان انا عايز اعمل سكيلز في ستارت اب. بس اما نشوف دلوقتي هيعمل ايه. هيحط لنفسه تاسكات وبروجريس والكلام ده بقى. وركينج نت. عايزين لما نخلص ده بقى نرجع للجراب وفي بالنا نشوف عامل ايه. هو بيفكر عامل هنا هيسالني سؤال. هو حاجه يوزنج اسك يوزر كويشن. هو محتاج يعرف شويه اسئله عشان يعمل كلاريفيكيشن. حالا هيدينا حالا بعض الاسئله برومبت او بالظبط. What scope of the token should I this skill cover? Full system. هو طبعا اكيد الحاجات دي عارفينها اكتر مني. اخترت فول سيستم لا هات الكلر وتايبوجرافي، حاجه سهله بسيطه كده. الاوبشن ده. طيب what output format should be design token target? style dictionary. يا سلام. لا what black what ارجع ثواني. هو مديك الاربعه دول، قول له مثلا كاستم سي سي اس بروبرتيز مثلا. بلاتفورم ويب بلاتفورم تارجت وماشي. ويب عايزين سي اس اس وساس تايب سكريبت مالتي ثيم. يا سلام. طبعا انا من الحاجات دي ما اعرفش. انت متخيل ان هو دلوقتي يا جماعه هيكريت السكيلز اللي انا اقدر بعد كده لما اساله حاجه يبقى ده الريفرنس بتاعه. فاهمين قصدي؟ هيكريت سكيل دوت ام دي صح؟ وهيعمل تيست كيسز. انا شايفه بيعمل تيست كيسز كمان اهو. عمل الاول قبل كده في الاول خالص ريسيرش، مش كده؟ بيعمل ريسيرش على الديزاين توكنز بيست براكتس. تمام. وبيكريت السكيلز. راح عمل برضو دور على W3C وعمل برضو على ديزاين توكنز كوميونتي جروب. شايفينها DTCG ديزاين توكنز كوميونتي جروب، وعلى CSS كاستم بروبرتيز عشان يبقى في ستاندرد عنده. ريسيرش الله. عمل ابديت للتولز بتاع ده كمان. وعنده المنظره بوست ان هو بيبحث بيراجع نفسه ويعدل التاسكات اللي على اليمين دي كلها كده. دي فيها مميزات زياده اوتوماتيك. الله. بتتكلم عن بني ادم عنده دكتوراه بيفكر ممكن نراجع تفكيره ويعدل فيه ويبدا يبني بعد كده. لما نشوف النتيجه دلوقتي هتعمل ايه. هو انا متفاجئ اصلا بالاسئله اللي كان بيسالها اصلا. هو كل ده عامل بحث عن كل ده تمام. لا عنده مشكله هنا لقاها وبعدين خطاها وكمل. طبعا في ناس كتير جدا مش عارفين الفيتشر دي. احمد بيقول لك كده اصل انا قاعد في البيت. مساعد جنبي، انا ممكن اقعد جنبه ونعمل كل الكلام ده. اقول لك احنا نقدر نستفاد بده ازاي. يعني ممكن نستغل ان مش كل الناس عندها النولج جديد، بحيث تبقى انت مثلا لو انت شغال حواليك مثلا 10 اشخاص في نفس المجال هتبقى انت سابقهم بشهور. مش هقول سنين بس شهور. انا بقيت بتعود في شغلي بشكل عام بشكل يومي، دي حاجه شخصيه، ان انا اي حاجه فيها دوكيومنتيشن بحولها لسكيلز. اخد الداتا منهم احطها له اقول له والله اعمل لي كذا. ايوه
انا كده بفكر ابني التولز اللي احنا عملناها من جديد يبقى مبنيه على سكيلز مظبوطه، بدل ما كان بيقعد يطلع لي ايشوز ويطلع عيني على بال ما نوصل للنتيجه اللي احنا عايزينها. يبقى في سكيلز هو ماشي عليها ستاندرد، بعد ما اقعد انا اعلمه اقول له روح اقرا الدوكيومنتيشن وروح اقرا الاي بي اي دوكيومنتيشن بتاع فيجما ولا بتاع توكن ستوديو عشان يطلع لي نتيجه مظبوطه. انا اطلع الكلام ده كله في سكيلز، يبقى هي سكيل عندي بتظبط لي الدنيا دي. خلاص سكيلز دي يا جماعه معلش، هنا سكيلز دي حاجه احنا لازم، والبلجنز بتاع كلوب كود دي لازم نقرا عنها كتير ولازم نشوف لها فيديوهات كتير. ما اعتقدش ان هتلاقي حد شارح الموضوع ببساطه كده زي ما مسعد عمله، ازاي تكريت سكيلز والسكيلز اصلا بتتكون من ايه وايه فكرتها وبتساعد في ايه. بس بناء على هذه المعلومات احنا محتاجين نديسكفر البلجنز والسكيلز دي جامد جدا، لان دي حاجه هتطلع لنا نتيجه بروفيشنال ونتيجه وهتوفر عليك في البرومبت وهتوفر عليك في التوكنز والحاجات. كمل يا مسعد. اوكي، بالنسبه ل N10 هو ورك فلو، المستقبل كله رايح للورك فلو. تمام. انا مش بستخدم N10 بشكل يومي، تمام، ولكن ال N10 قايمه بشكل فكره تريجر اكشن اوتوماتيك بيحصل بعديه اكشن تاني. تمام. ال N10 مش زي اللي احنا عاملينه دلوقتي، ده مش N10 صح؟ هو بشكل عام انت كشخص عندك كبني ادم عندك سكيلز مختلفه. كل اللي بيحصل ان انت بتعمل لها دوكيمنت، هتحول نفسك لانك انت هيومن ديجيتال، تعمل 50 سكيلز اللي انت عارفهم وتبيعهم بقى بعد كده. انا اتوقع ان المستقبل ان كل شخص يعمل السكيلز بتاعته كملف ويقدر يبيعها في الماركت بليس. فين عنده ماركت بليس لسه مش بفلوس. تمام. هو هنا بيعمل كونسوليديت تجميع النولج كلها في ملفات. ليه في الملفات؟ هتلاقي ملف اسمه .md لان الاي اي بيحب الام دي فايل. الام دي فايل ده يا جماعه زي الكونتكست كده اللي لازم يكون عندك في اي بروجكت انك بتستخدم اي اي، علشان يبقى هو دايما بيبقى فيه كل الجايد لاينز اللي بيمشي عليها. صح يا مسعد؟ بالظبط. اي ملف، اي موقع او اي ريبوزيتوري او اي كود بيكون في ملف اسمه ريدمي فايل. ايوه ده اعتبره ملف دوت تكست. تمام. لكن ده اسمه .md بس كده، هو جواه .md عشان الفورمات اللي فيه مختلف شويه، لكن هو انجليزي تحت. تمام. هو بدا يكتب ايه؟ بيعمل السيم سيستم المالتي سيم والحاجات. هنشوف دلوقتي هو بيعمل ايه ايه. طب تعالى على ما نخلص ده نشوف جراب فود والكومباتيتيف اناليسيس عامل فيها ايه، ورينا كده فوق شويه هو وقف فين ولا طلب منك اكسس. ده خلص صح؟ عامل بس اهو. تمام. ورينا بقى ورينا. الله كبر دي كده شويه يا مساعد كده، وسعها لي كده. جراب وفود باندا زي طلبات كده واي منافس ليه، خدت بالك؟ بدأ يقارن ما بينهم. الكومباني بروفايل بدأ يحط ديتيلز. التيبل ده فيه سكرول يا مسعد ولا؟ ايوه التيبل ده لا صح، انا مش سكرول. هو هنا بيتكلم على جراب الاول، بيقول لك الشركه من سنغافوره 673 مليون مش عارف ايه، وبدأ يحط التفاصيل دي الريفينيو ما اعرفش ايه البيكتشر بتاعهم جراب مارت جراب كار وشغالين ازاي. تمام. وفود باندا هو مختلف عنهم، هنا سوبر اب لكن هنا فيرتيكال ابلكيشن مجرد بس ايه حاجات مصغره. ثم بدا يعمل فيتشر كومباريزون ماتريكس جراب فود باندا ووينر. تمام. كل فيتشر عندهم، كل فيتشر مين الافضل جراب ولا فود باندا ولا مش عارف ايه تاي دي اللي كتبها. هنا الفيتشر وجراب وفود باندا ووينر مين اللي فيهم كسبان. تمام. تاي دي تعادل يعني ولا ايه؟ يعني الاثنين تعادل. هنا الجزء مثلا هنا جراب مارك وفود باندا، الفود باندا كسبان. في الفود ديليفري، في الفود ديليفري مين اللي كسبان معلش؟ الاثنين متعادلين. انت رايك ايه خدها في الموضوع ده في الفود ديليفري؟ بما انك انت اللي بتستخدميه. هو عنده عدد الستورز اكتر والسعر اقل من جراب. عارفه ممكن يكون بيتكلم على قاعده العملاء بتاعته، ممكن لان هو كمان فود باندا موجود في اندونيسيا اعتقد. في الجروسري بيقول لك في ماليزيا بس ولا هناك. هل في الجروسري فعلا فود باندا اللي يكسب يا غدا؟ ده كلام جميل. لان طبعا التكلفه اقل. السرعه لا السرعه في ان هو يجيب لك الطلبات والاوفرز
والدليفري كمان خد بالك كمان الدليفري فيز دلوقتي جراب الدليفري فيه بتاعته اعلى كتير. انا شايف ان هو حتى جايب رايد في العربيات، قال لك فود باندا فعلا نوت افيلبل، ده كلام مظبوط. في الاي وولت فود باندا نوت افيلبل، ده كلام مظبوط. يعني بس ما فيش جراب بايك. فين؟ لا دي جراب بايك national wide هتلاقيها، خلاص. جراب بايك هتلاقيها في اندونيسيا، كانت موجوده. مم. كمل انزل لي في البرايسنج، اديني ماشي. ايه تاني؟ جاب لك شويه كي انسايتس، وري يعني بشكل عام كده، سكرول اكتر كده ورينا. الكي انسايتس هي ديت جزء من الكاستم انستراكشر بتاعي، ده مش أيوة. كل السكيلز، ولكن انا متعود اقول له احط لي كي انسايتس في النص. تمام. انت اللي قايل له كده. بالظبط كده. بس هي حلوه كي انسايتس برضه، جزء من عندنا برضه بيجيب لك الخلاصه يعني. اللي مش عايز يقرا الكلام ده كله بيقرا كي انسايتس خلاص. شرعي. تمام. وكاتب حاجات كتيره، مسجنج اند نيتف اناليسيس، طبعا دي حاجات انا متخصص فيها فما بقدرش اقيمها. لا كمل البوزيشن ماب، الله ده كلام جميل. يعني احنا نفهم السكيلز شغاله ازاي، ونبيلد سكيلز ونراجع الشغل، هنطلع نتيجه دقيقه سريعه سابقه الناس التانية، وهم راجعين نكون احنا ايه، وهم رايحين نكون احنا راجعين. بالظبط كده. انت تاسك الباتشر خلاص. بص جاب لك ايه، جاب لك السورس بتاع الحاجات اللي هو دور عليها، وجاب الكلام ده كله اساسا. نرجع بقى ايه ديزاين توكنز بقى. التوكنز. اوكي. هنا ايه لسه ماضي ده تاسكينج، لسه بيعمل فيريفيكيشن. تمام. اهم حاجه بس ما نخلصلكش الكوتا بتاعك وتدعي علينا في الاخر. لا مش مشكله. طب سؤال بقى مساعد، وانا ببني سكيل استخدم الاوبس 4.6 ولا استخدم بقى الاقل فيرجن اللي هو هوكايدو ده، ولا ما اعرفش اسمه ايه؟ اوكي. استخدم هايكو. تمام. لان انا هايكو هو اقل واحد فيهم، وانا بستخدمه في الكود وهو ما بيخلصش معايا، لكن لو جيت استخدم حاجه تانية بعد شويه يقول لي شكرا تعالى بكره. بالظبط. الحاجات التقليديه العاديه خالص هايكو. تمام. عايز تعمل كود، الكود ده او اي حاجه بس صعبه شويه، سونيت. عايز تعمل حاجه صعبه جدا، اوبليس. تمام. وبعد ما تختار اي حاجه من دول تقدر تعمل تترن اون حاجه اسمها اكستند سينكينج. تمام. لو انت درجه الصعوبه اكتر ممكن تتخيلها مثلا ايه، اوبليس مثلا طالب جامعي، سونيك ماجستير، اوبليس دكتوراه. لو انت عايز تجيب حاجه زي اينشتاين تترن اون الاكستند سينكينج. تمام. بيفكر اكتر. طبعا كل دي خطوات بيحرق توكن اكتر، ودايما احنا بنسميه بيرن توكن، ان هي طبيعته ان هو بيبرن توكن، بيستخدم باور اكتر، انرجي. تمام. جميل جدا. حتى اصلا اسماء المدن نفسها، اوبليس هو باللاتيني معناه الحركه القويه الضخمه كومبلكس. سونيت ده طبعا شكسبير، سونيت القصيده الصغيره السريعه. هايكو الشخص اللي هي اول حاجه اللايت الرشيقه. عشان كده الاسماء بتدل على ايه؟ انت واصل لموضوع الاسماء يعني. تعالى وريني بقى، وريني بقى الديزاين توكنز ده. هو عامل فولدر، هفتح الفولدر ده. فولدر. طب انا بقى اضيف ده في السكيلز ازاي؟ هو كده كون لي السكيلز صح؟ تمام. انا هجيب الفولدر اللي فاتحه كده قدامك بحيث ايه تشوفه. أيوة. تمام. السكيلز عباره عن ايه؟ عمل ملف اسمه سكيل. ده الاساسي. عمل سكريبت كمان يقدر يعمل جنريت توكنز، يعمل سكريبت يجنريت توكنز. الله. والريفرنس عنده بس واحده عليا، هات لي الريفرنس. انا عشان تفهمه بشكل ادق او تقراه بشكل احسن. ما تاكلنيش في دوكا. يعني ده انت عامل ريفرنس النيمينج ريفرنس والحاجات دي. يا سلام. انت هتخلينا ما ننامش لمده اسبوع، الله يسامحك والله. سيف راست، وبعدين اجيب ده كده عشان انت تشوف بشكل ايه عملي احسن. ده السكيلز اهو. تمام. لا هات لي الاول كده معلش الريفرنس كده الاول، عايز اشوف الريفرنس. جاب لك النيمينج والثيم سيستم والتوكن اركتكتشر. افتح لي كده مثلا اي حاجه.
هنا عامل داتا ثيم ودوت ثيم، بدأ يطلع حاجات بروفيشنال. عامل بس الكود، بص النستد كود بتاع الثيم اللايت والدارك. الله. هنا هو عشان يقلب ما بين الثيمز، شايفين عمل ثيم 2 براندز و2 كولر ثيم، لايت مود دارك مود كاكزامبل يمشي عليه عشان لو عندك مالتي ثيم. هات لي النيمنج كده، النيمنج كونفنشن كور نيمنج باترن، وعامل لك تايبوجرافي توكن نيمنج ستيت موديفاير. ستيت دي زي مثلا يا جماعه الديفولت والهافر والفوكس والديسيبل والحاجات دي. بص جايب لك ايه البريميتيفز والسيمانتيك والكومبوننت سبيسيفيك توكنز، وعامل نيمنج سيستم اهو كومبوننت وبروبرتي وستيت باترن باك جراوند هوفر. فانت تقدر هنا تظبطه وتخليه يطلع لك الحاجه اللي انت عايزها بالظبط. ده كلام جميل. هات لي بقى سكيلز دوت ام دي كده. طبعا هو بياخد الريفرنس، بياخد كل الملفات دي مع السكيل دوت ام دي ويطلع الكلام ده بالسكريبت اللي هو عامله ده اللي هو جنريت توكنز دوت بي واي. اللي بيحصل ان هو اول حاجه بسالك سؤال بيحمل ملف السكيل ده، تمام؟ ملف السكيل ده في ريفرنس لبقيه الملفات، بيقول له عندك ملفات كذا، او بيقول لا له انت ايه تبعت لي في الفولدر ده reference. بعد ما نخلص. يعني إيه الباكج دي لما انا بعمل لها اضغطها وارفعها عليه، هو لما يساله سؤال بعد كده بيعمل ايه؟ بيعمل لود للملف ده السكيل دوت ام دي، ده الملف الاساسي، تمام؟ عشان يفهم هيشتغل ازاي. وهو بيقرا الملف ده بيحطه في الكونتكست، بيلاقي ايه؟ بيقول له ايه؟ لو انت عايز ريفرنس هتلاقي ريفرنس في الصفحه دي، يحملها لما يحتاجها مش دلوقتي، بحيث يوفر توكن. لو انت عايز ريفرنس للسيمز حمل هنا. فالملف ده ملف اساسي، ويعمل ايه؟ يحمل بقيه الملفات الثانيه لما يحتاجها، فكده يوفر التوكن. الايفالز مثلا ده حاطط مثلا ملف مثلا ايه؟ ديزاين توكن ايفالز بيعمل ايه؟ في اسيبتيشن عشان يتاكد ان الحاجات سليمه. فعامل سكريبت، السكريبت ده بيستخدمه لما يحب يجنريت حاجات معينه اوتوماتيك. لان انا قلت له انا عايز البيست براكتس. لو انا ما قلتلوش كده في الغالب هيعمل ملف السكيل بس، مش هيعمل ريفرنس ولا يعمل ايفال، تمام؟ اغلب الناس بتعمل سكيل بس، ولكن انا دايما بحب ان هو ياخد الباكج كامله بكل النولج، حتى عن الاستراكشر بتاع الملفات، كل حاجه، تمام؟ انا دلوقتي لو انا حبيت ان انا استخدم ده اعمل ايه؟ اجي مثلا على الملف ده كده اعمل له ايه؟ اوكي. إيه. انا عايز اشوفك بتضيف السكيل دي بقى ازاي. اضغطها بريس، تمام؟ وبعدين ارجع عندي هنا اقول انا عايز اعمل اوكي، مش هنا، مش بلجن، دي سكيلز. هجيب السيتنج تاني واجي عند الكابابيلتي واقول له ايه؟ اد ابلود ايه؟ الديسكتوب. انا كده ممكن اوصل لمرحله يا مسعد ان انا بعد كده اديله الكومبوننت الجميل كسكرين شوت او كلينك فيجما ويبقى له اكسس عليه، واقول له بقى انت تطلع لي التوكنز اللي هنا بيزد على كذا كذا، وهو عنده السكيلز انا عارف يطلع الكلام ده ويروح يكريتها لي اوريدي ويديني الكود ده حساس. وخلاص هو فاهم ماشيه ازاي، لكن بيبدا على الطريقه يشتغل يطبق الحاجات دي. ضفت انت كده بقى الديزاين توكنز بس خلاص. يا سلام عليك، يعني انت فتحت لنا نافوخنا. طبعا هي مش هتظهر في الجزء ده، ولكن هي مش بتكون في مش بلوجن، ولكن هنا ممكن انت تديها اسمها يوز توكن سكيلز، وحتى مش محتاج تقول ده كمان. هو سمارت جدا ان هو يفهم انت عايز ايه. لو جبت كلمه توكنز اوتوماتيك هيعمل لك اللي انت عايزه. مثلا تو جنريت ممكن تدي برومبت، قول له ازاي اضيفها هنا، قول له ازاي اضيف السكيل. انا كريت سكيل جديده عايز اضيفها تبقى طالعه من دروب داون منيو دي، اعمل ايه؟ ممكن يقول هي اضافت بس مش طالعه في دروب داون منيو دي عشان ديت حصل بلوجن بس، تمام؟ ايوه بس هو سمارت ان هو يفهمها. طب احنا نقدر نعمل بلجنز بقى ولا؟ طبعا تقدر تعمل بلجنز طبعا. ماشي، دي نبقى نتكلم عليها بقى في وقت تاني. يعني تخيل بقى انت احنا نعمل
سكيلز كتير خاصه بحاجات كتير، كلها كل حته ماسكه حته صغيره في ديزاين توكنز، نطلعهم في الاخر كبلاجن بقى. فاهم قصدي؟ انا عايز اوصل هذا لايه؟ كمان حاجه، يعني حاجه لطيفه جدا. انا ممكن اقرا الدوكيومنتيشن بتاع البلجن، اعرف افهم بيتعمل ازاي. ولكن انا دايما بحب ايوه كسول اقول له I want create code plugin for ولكن اي حاجه انت عايزها. لا انا مش عايزك توريهاني دلوقتي عشان بس احنا طولنا جامد. انا مش عايزك توريهاني دلوقتي، بس بشكل عام عادي. انا بفكر ان انا اعمل سكيلز كتير خاصه بالديزاين توكنز، كل حته متخصصه في حته معينه دقيقه، واحطهم كلهم في بلجن وصلت، ونقدر ان احنا نستخدمها بعد كده. طيب انا عايز اختم هذه السيشن الجميله عشان ما نطولش على الناس ونطول عليك بتست صغير كده، عشان ايه الناس بتسال كتير عن الموضوع ده. ورينا كده بقى والنبي ازاي كلود كود كده كو ورك بيروح يعمل لك كومنتس على على البوستس. ايوه make it more fun. نختم بقى بالحاجه الجميله دي بقى، اللي هو انت مشغله عندك عبد، تقول له ولا روح افتح البروفايل بتاع اسامه، شوف اخر بوست عامله واعمل عليه كومنت. انت كده طبعا اخترت كو وورك من فوق بالظبط. هقول له مثلا هنا اوبن لينكد ان، وقول له روح دور على البروفايل بتاعي وخليه يعمل عندي كومنت. اما بروفايل and add comment to his last. طبعا انت ينفع تديله اللينك على طول برضه، صح؟ تمام. طب نشوف هيعمل ايه. تعالى وريني. المفروض كده يروح يفتح كروم، صح؟ تمام. دي من اكتر الحاجات اللذيذه اللي انا بحبها فيه. هو بطيء شويه طبعا ان انت تاخد سكرين شوت والكلام ده، ولكن على بال ما يفتح احمد جعيتور بيسالك بيقول لك هو انا لازم عشان استخدم كل ده لازم اشترك ولا ما ينفعش يبقى فري؟ في فيرجن فري، ولكن انا مش عارف بالظبط ايه الفيتشرز الموجوده فيه، بس في فيتشرز كتيره موجوده زي ملفات الكلام ده كله. بس ممكن تشوف الويب سايت بتاعهم وتعرف الفيتشرز اللي موجوده في النسخه الفري. اتاكد منها شويه. ماشي، دي تاسك عندك يا جعيتر بقى، قول لنا وصلت ليها لايه. هو هنا على اليمين اهو بيقول البروجريس، بيقول انا فتحت كروم. هو فين؟ ورينا كروم بقى عشان احنا مش شايفين. وبيقول لك ان انا هروح ادور على اسامه. ده مش كروم اللي هو فتحه، صح؟ ايوه هو فتح تابه تانية هنا اهو، ودور عليا هيلاقيني، هيضغط، وبعد كده كان بيقول هسيرش. هات لنا الاثنين جنب بعض كده يا مسعد في الشاشه، هات لنا الكلود جنبيه كروم كده عشان نشوف ايه اللي بيحصل هنا وهنا. على فكره انا مش بتك على الماوس حاليا، هو بيتعمل براحته عشان بس ايه ما نشككش ان انا بعمل حاجه. انت معذب نفسك، ما تستخدم الفيتشر يا ابني اللي بتقسم الشاشه. صغر كلود شويه وكبر الكروم شويه كويدث يعني. وخليه بطول الشاشه عادي. هو هنا راح دور على البروفايل بتاعي ودلوقتي بينزل بيسيرش على الليتست بوست، صح كده؟ هات لنا بقى، عايزين نشوف هو بيقول ايه في كلود. كلود بيقول ايه؟ كبر كده تحت يعني، طول بقى ايوه كده صح. اهو قال لك دلوقتي انا اي ام اون اسامه الدريني بروفايل، خلاص. وقال لك انا عايز اسكرول، وقال لك انا شايف البروفايل بتاعه، عايز اشوف هيز اكتيفيتي سيكشن. قال لك I can see recent posts، فتح اخر بوست اهو انا عامله من 2 days، مش كده؟ اهو قال لك 2 days ago design system and then tokens. كاتب البوست يعني مش عارف ايه. عندك 71 رياكشن، فهو قاري كل حاجه صح. وانا ملاحظ فوق بيقول لك كابتشر سكرين شوت، يعني هو بياخد سكرين شوت عشان يحللها، صح؟ بالظبط كده. هو هنا بيشتغل سكرين شوت وبعدين يبدا بعد كده يستخدم ايه؟ بيقول لك بص، بيقول لك انت عايز يكومنت ايه بقى؟ بيقول لك انت عايز سبورتيف كومنت ولا بروفيشنال ولا كاستم كومنت؟ اقول له سبورتيف. هو طبعا لو قلنا اول سؤال قلت له اتعامل براحتك، تختار اللي انت عايزه، هو مش هيرجع لي. تمام. لو انت عايز تامن نفسك قلت له دايما يرجع لك عشان ما يغلطش. هيروح دلوقتي هيكتب في الكومنتس
هقول لكم بقى يا جماعه بعد دي ما تخلص انا استخدمت الكوورك ده من كام يوم وعمل ايه تحديدا، ونختم بقى ايه بالقصه الجميله دي. احمد بيقول لك محتاجين مساعد كل ما يبقى فاضي نطلع لايف ضروري ضروري. اكيد هنعمل ده باذن الله. انتوا مش عارفين انا بتحايل على مساعد نعمل اللايفز دي زمان بقول له ايه اطلع يا ابني كل اسبوع قول كل الكلام اللي عندك واللي بيحصل والتحديثات والحاجات. شكرا يا مساعد على هذه السيشن الجميله. بيقول لك يعني خليني اعمل كليك دلوقتي انا شايف الكومنت فيلد، يعني دي سيشن اكثر من رائعه. موضوع ده بطء شنيع. طب ما انا ادخل اكتب انا الكومنت لان هو بياخد سكرين شوتس ويفكر ولا ياخد بقى من كبدايه بطيء. ده حقيقي هو كبدايه بطيء، لكن انت بتقدري تقولي له بقى وتسيبيه وتمشي تخرجي وهو يقعد يعيش بقى ويعمل بقى ويرد على الناس والحاجات. ممكن اقول له فاستر يعني. انا من كام يوم شفته على الفيسبوك يعمل كده، وكان هو بيرد على الناس وحتى بوست وقال لهم مساعد مشغول انا اللي همسك الاكونت دلوقتي. هو فاني هو انا بس بجرب الفيتشر مش اكتر من كده. طيب على بال ما هو عشان بطيء انا عندي سؤال يا سلام. قول هو انا يا الاول حجاج. بتلوش السكيلز او السكيل اللي انا كريتها ده، هل هو يقدر يتعامل مع اي برومبت انا بديهوله ويكريت لي اصلا البلاجن دي ولا لازم انا اديها له بايدي؟ جاوب يا مساعد. هو بس حجاج دخل متاخر. اوكي لو انت بالبرومبت عادي هو ما عندوش سكيلز، لو انت قلت له اعمل لي سكيلز اعملها لك. هو هل هو اصلا ما يقدرش يكريت السكيلز دي او السكيل دي لوحده؟ لا هيبقى عنده اصلا هو عنده سكيلز، يعني زي ما تقول كده الديفولت سكيلز نازل بيها. انت بقى تقدر كمان عنده حاجه كمان انه يساعدك تكريت سكيلز، فبتقول له بالظبط دي ببرومبت معين صح؟ بتكتب يعني مش شرط افتح مثلا الفيجوال ستوديو كود واقدر لا اعرف الفايلز صح؟ لا مش شرط. انت بتقول له كريت سكيلز هو اوتوماتيك بيعملها لك في الكود ويديك داونلود ليها اوتوماتيك ترفعها في اي مكان انت عايزه، سواء لو انت بتكتب كود ممكن تحطه في كوبايلوت، لو انت بتستخدم كود تحطه جوه الفولدر. يعني هو بيبقى جينيريك يعني؟ هو السكيلز اصلا ستاندرد عالمي. السكيلز يا حجاج الديفلوبرز بيستخدموها عشان هي تبقى جزء من البروجكت فايلز بتاعك. فكل ما وانت بتبني البروجكت بتاعك ككود على فيجوال ستوديو مثلا تقول له اي برومبت يعمل لك اي فيتشر او يعدل لك اي حاجه او يضيف لك اي حاجه، هو بيبنيها بيزد على السكيلز دي. فعنده سكيلز خاصه باليو اي، سكيلز خاصه بالفرونت اند، سكيلز خاصه بالداتابيز، سكيلز خاصه بالباك اند وهكذا. خدت بالك؟ فبتبقى دي من ضمن ملفات البروجكت بتاعك اوريدي، وهو بيروح يبني كل حاجه بناء عليها. هبعت لك لينك ماشي، هبعت لك لينك على الكوميونتي في فيرسا اللي هي الباك اند تول دي، عاملين تقريبا 10,000 سكيل خاصين، تختار انت منهم اللي انت عايزه البروجكت بتاعك. انا شايفه هنا دلوقتي يا مسعد ان هو كتب كومنت جميل اهو. خلاص هو كاتب لي سينس ذيس بابليك لينكدين، فهو عايزني انا اللي اتاكد ايه ان كونفيرم ان انا اتاكد ولا لا، فقلت له بروسيد. طبعا انت اللي من الاول قلت له ما تحتاجش مني كونفirmation، اشتغل على طول بيروح ويرد ويعمل وبتاع. مش هيرجع. انا مثلا قلت له خش على بروفايلي، انا ما عنديش البروفايل دي في الشركه بتاعتي الجديده، هو دخل عمل اد وده التفاصيل وكل حاجه. طيب هقول لكم بقى على قصه حلوه انا استخدمت فيها الكوب وورك دي يعمل ايه. ماشي، دخلت اشتركت اداني اسبوع مجانا. عمل ايه بقى؟ قلت له بص بتعامل معاه بقى كده زي العبد كده. قلت له ولا روح دور لي على 20 وظيفه للبرودكت ديزاينر في ماليزيا ومثلا في دوله كذا ودوله كذا، فكده توتال 60، واقرا الجوب ديسكريبشن بتاعهم كله، وروح اقرا البروفايل بتاعي كله، واقرا الاكسبيرينس بتاعتي كلها، وشوف انا كده محتاج اعمل ابديتس ايه عندي في البروفايل عشان يفت مع ال 60 وظيفه دول. وقلت له كمان ال 60 وظيفه دول لازم يكونوا ايه توب ماتشد مع السكيلز اللي عندي. حلو. فقام راح ذاكرهم وقراهم وشاف البروفايل بتاعي وقال لي دلوقتي انت البروفايل بتاعك ده كده ايه محتاج يتعدل كتير قوي. قلت له يلا عيش، واديت له البرميشنز.
فتح لينكد انه قعد يعدل ويخش على الاكسبيرينس والشركه الفلانيه ويضيف ويعدل تك تك. بعد ما خلص خلاص قلت له بص بقى السي في بتاعي اللي عندي على جهازي انا محتاج اعمل له ابديت بناء على الكلام اللي انت اتعلمته ده كله، خدت بالك؟ فقام رايح جايب كل هذه المعلومات وفتح السي في بتاعي من على جهازي وقام عامل ايه ابديت ليه وظبطه وكل حاجه، خدت بالك؟ جيت استخدمه في ان هو يقدم لي على وظائف عطل. رقم واحد ان في اسئله معينه هو ما عندوش اجابات عليها، مثلا ايه يقول لي مثلا ايه انت عندك اكسبيرينس كام سنه في فيجما مثلا، دي مش مكتوبه كام سنه في السي في عندي. فبدا يسالني فقلت له بقول لك ايه وانت كل شويه تسالني انا هعمل حركه تانية. قال لي ايه؟ قلت له انا هقدم على شويه وظائف وانت خليك مراقب الشاشه بتاعي وشوف الاسئله واجاباتي عليها وسجل ده عندك. قام رايح واخد كل الايه الداتا دي كده وقام سايبها لي عندي على جهازي وقال لي خلاص تاني مره لما تقول لي قدمني على وظيفه انا لما الاقي سؤال انا ما اعرفوش هروح ادور عليه في هذا الملف اللي انا ايه كريته. بس العيب اللي كان هنا انه كان بطيء، يعني لو انا بقدم انا هبقى اسرع منه جدا، خدت بالك؟ فيعني ده من ضمن الحاجات اللي انا ايه عملت لها تيست عليها. انا عايز اشكرك شكرا جزيلا يا مسعد بصراحه على هذه السيشن الجميله. موضوع السكيلز ده فتح دماغي جامد. انا عارف ان هو مهم بس ما كنتش متخيل ان هو بالقوه دي وان انا اقدر اكريت شويه سكيلز كده قويه كده ويديني نتيجه بالزان توكنز. وهو بصراحه صدمني لما لقيته بيسالنا اسئله مهمه علشان يعرف يطلع سكيلز مظبوطه. يعني كده هتخليني اقعد افكر ان انا اقعد اعمل شويه سكيلز كتير خاصه بالزان توكنز وفي الاخر اطلعها في بلجن وساعتها اقدر استخدمها. وممكن يبقى في تول بقى مبنيه على السكيلز دي، يبقى تول. انت ممكن تستخدمه ان هو يعمل باكج لكل حاجه انت عارفها، بحيث يبقى انت ما تتكلمش معاه خالص تساله من جديد، هو عارف كل حاجه. تكتب سلاش وليكن كومبتيتيف اناليسيز هو اوتوماتيك يعمل ده، وليكن سلاش بيرفورمانس اوبتمايزيشن لاي كود هو اوتوماتيك هيراجع كل الكود يشوف البرفورمانس. سلاش سكيورتي هيراجع كل الكود يشوف لو في سكيورتي بايظه هيعدلها. فتخيل unnamed things واللي انت مش عارفه هو انت بتقول انا عايز اعمل كذا ليك انت، هو هيعمل لنفسه اللي هو عايزه بس لازم تساله. انا متخيل كيرو دلوقتي بيفكر ان احنا نديله ملفات الريسورسز كلها يذاكرها ويطلع لنا سكيلز منها. يعني انا متعود اعمل ايه؟ في دوكيومنتيشن جديد مثلا بتاع كلود تقريبا بيتجدد كل يوم، تمام؟ دي اكتر حاجه في حياتي بقراها دلوقتي، تمام؟ طيب انا دلوقتي عشان اعرف حاجه جديده بدرسها واتعلمها واقول له استخدمها. طبعا دي حاجه بالنسبه لي بقت ممله شويه. فبقول له ايه؟ خش ادرس الدوكيومنتيشن بتاعك الجديد، شوف ايه الفيتشرز الجديده وابني لنفسك الفيتشرز دي كتولز. بيعمل ده. فالتولز بتراجع الدوكيومنتيشن بتاعها ويبني لنفسه التولز اللي هو محتاجها. يعني مش متهيألي مفيش اسهل من كده. شكرا جزيلا يا مسعد على هذا الكلام الجميل. يعني هنضطر ان احنا نستغلك كتير في سيشنز حلوه كتير جايه ان شاء الله، معلومات قويه. شكرا للناس اللي حضرت وكل الناس اللي شاركت معنا، ونلقاكم ان شاء الله في سيشنز القادمه. ولا نلقاكم. محدش عنده اسئله؟ لا في دلوقتي ماشي. انا مش عايز اطول على الناس بس والله على مسعد، انا اول مره مش عايزه يزهق مننا. انا مبسوط جدا بالسيشن دي اول مره اعمل سيشن. اللي عنده سؤال يكتبه يا جماعه او يرفع ايده عادي. قول يا مسعد اتفضل. انا جاهز. انا بنبسط من الكلام عن التكنولوجيا الجديده. ليه؟ لاني بحاول اقول للناس يا جماعه في فيتشرز كويسه جدا تقدر تستخدمها، تقدر ترقي نفسك بشكل سريع. لو للاسف مفيش فرصه للنجاه انت ممكن تستخدم التولز دي، تبقى انت من ضمن الناس اللي هيكونوا موجودين في الشركات لحد الاخر، تمام؟ لو ده في اسوء الظروف، تمام؟ ولكن انت ممكن تستخدم التولز دي حاليا تبني بيها حاجات اسرع، تطلع منتجات اسرع، تعمل دخل اسرع. دي اكتر حاجه انا شايف الناس ممكن تركز عليها. ايوه. عبعال رفع ايده، اتفضل يا عبعال. انا كنت بس عايز اسال في حته الفيجوالز. هل دلوقتي لو انا اديته مثلا BRD لحاجه معينه وقلت له وربطته واديته البرميشنز بتاعت فيجما، هل هيكون الاداء بتاعه كده بطيء ولا السرعه بتاعته عامله ازاي؟ انا عارف ان اكيد هيطلع نتيجه بس النتيجه بطيء. بتاعته
بيزد للسرعه بتاعت الانسان بقى تبقى عامله ازاي؟ في التاسكات الصغيره بطيء، في التاسكات الكبيره سريع. يعني انا شفت فيديوهات في ناس بتقول له بقول لك ايه، خد لي السكرينز دي كلها وحولها لي دارك مود. طبعا ده عشان تعمله انت ويبقى بيستخدم الدارك مود بالنسبه للفاريبلز اللي عندك او الديزاين سيستم اللي عندك، هياخد منك وقت كبير، صح؟ احيانا يعني. ف بيروح هو يكريت مود جديد ويكريت الفاليوز بتاعها ويعمل بطيء، بس في نفس الوقت اسرع من الانسان الطبيعي. في التاسكات الصغيره لا، انت هتبقى اسرع منه. ده لحد دلوقتي. انا مره خدت سكرين ديزاين كبي جي من فيجما ونزلتها لوكال، وقلت له انا عايز احول الديزاين ده لاي حاجه من الوقت. هو ما خدش 5 دقايق كان طلع لي ديزاين ناجح بنسبه 90%. تمام. وده في حد ذاته بالنسبه مثلا لواحد بيعمل اي ده انجاز. ده كلام جميل. حد تاني عنده اسئله يا شباب؟ معلش انا عندي سؤال اخير بس. اتفضل. هل السكيل او اي فيتشر انا بضيفها هي بتظهر عندك على الاكونت بتاعك بس، ولا بتبقى شيرد لكل الناس تقدر تستخدم السكيل دي؟ لا، ليك انت بس على نفس الجهاز. اعتقد محتاج تعمل حلقة تانية عن السكيلز دي تاني بمثال اكتر. السكيلز اصلا وازاي كمان الابلكيشن بتاعها طلع نتيجة عاملة ازاي. دي نظرة عامة بعد كده ممكن ناخد كل سيكشن او كل فيتشر موجودة فيه ونشرحها بتفصيل. احنا ممكن نعمل مثال فعلا حقيقي على السكيل، ازاي هابن سكيل بتعمل حاجه معينه ونختم المثال بتطبيق. تعال نجرب بقى نستخدمها، نفعت طلع نتيجه عامله ازاي وهكذا. لا السكيلز دي موضوع كبار يا جماعه، موقع ناس عاملينه في زي ليبراري سكيلز كده. تمام. فمثلا فرونت ديزاين سكيلز، سينيور باك اند، اركتكت، كل واحد بقى السكيلز. في الفرونت اند انا عندي السكيلز ديت بتمثل وظيفه منصب السينيور باك اند بقى مجرد ملفات. لا بما ان حجاج هنا بقى فانت افتح له skills.sh اللي هو جاي من فيرسن نفسها .sh. ايوه بص هنا بقى في كام بقى سكيل، كام سكيل كاتبين فوق ولا مش كاتبين؟ 58,000 سكيل. هتلاقي كل حاجه خاصه بقى بكل حاجه تتخيلها. اصلا هو انت ممكن تروح للاي اي تقول له بقول لك ايه، شوف لي ايه السكيلز اللي انا ممكن احتاجها هنا علشان خاطر استخدمها في بروجكت بيعمل 1 2 3. انا لسه عاملها من كام يوم، جاب لي حاجات للداتابيز وجاب لي حاجات للباك اند وجاب لي للفرونت اند وجاب لي للديزاين برنسبلز والحاجات دي. تقدر تسيرش طبعا هنا. هل انت اصلا تقدر تديله دوكيومنتيشن لحاجه وهو يبني يختار السكيلز دي او يكري اوتبوت بناء على الكلام ده؟ طبعا بناء على السكيلز اللي عنده دي. دي سكيلز جاهزه كمان بقى، تقدر ان انت يعني انت مثلا ديفلوبر، انا ديزاينر، انا مش فاهم في شغلك وانت مش فاهم في شغلي، بس انت ممكن تشوف سكيلز ديزاينرز عاملينها هنا هتلاقيها، خدت بالك؟ فتبني حاجات بروفيشنال اكتر. هو ببساطه الوظيفه بقت سكيل بس بشكل بالظبط بسيط جدا. شويه سكيلز بقى دول بيمثلوا الهيومن بقى. انا 5 ملايين هم دول اللي بيريبليسونا دلوقتي في الشركات. هو الانسان الوظيفه بقت بلجن. بالظبط كده. صح.